C'est bon, donc pas de questions, donc tout est clair. D'accord, donc on va faire une petite continuité chez Babadna. Je vais partager bien sûr donc le cours interne pour tout le monde. D'accord, donc نبدا بالبارتي الاولى. البارتي هذه وصلنا نحن اخر مره بيان سور دونك شفنا لي كوموند، شفنا لي ريديريكسيون، شفنا لي كوموند ديجا فايند بور تو سكي ريشيرش، حكينا على لي كوموند داكور دونك ليكزيكسيون سيكونسيال، داكور حكينا على لي كونديسيون اي لي او ديجا دونك لوجيك اللي هما لي دوبل بايب، حكينا على لي ريديريكسيون ديجا دونك ريديريكسيون تو سكي دونك سورتي ستاندار، حكينا على سورتي ديرور. Quand même, on a amusé un peu d'accord avec les commandes. Donc, اليوم نكملوا bien sûr donc partie 2. Partie donc 5 création et contrôle des process. نحن حكينا ديجا اخر مره قلنا جينيرالمون حتى بصفه عامه جينيرالمون كنتذكر وقت ليكزيكسيون تاع فايرفوكس اللي لانسيناه ديجا على التيرمينال. دونك حليت سيسيون ديجا اون كونيكتي ديجا دونك كوم اكزومبل جي بري دونك فايرفوكس. فايرفوكس في الحقيقه كي تلانسا ولا اي سيرفيس ولا اي ديجا دونك فوناتر كي ديجا تتلانسا مش يكون عندها دي ريسورس ميموار. داكور دونك اول حاجه يكون عندها ان بروسيس اي دي، وكل بروسيس عنده ريسورس ميموار وعنده شنو هما لي فايلز اللي فيش يحلها. داكور وعنده شكون البارون كي في ابل وعنده شكون اليوزر ديجا اللي لانساه. داكور مثلا كي ناخذ من اكزامبل ديجا راني جوست كونيكتي دونك على الماكينه نتاعكم. دونك ان بوتي تشيك رابيد دونك هوست نيم سي تي ال دونك يعطيني كيلك انفورماسيون على الماشينه نتاعي، دات دي جور ديجا entre autres. دونك كي نعمل لا كوموند بي اس يعطيني ليست دي بروسيس كورون في التيرمينال نتاعي هذا ديجا اللي هو اسمه بي تي اس 0 بي تي اس 0 او سلاش تيف بي تي اس 0 جينيرالمون هو سي لو تيرمينال. داكور دونك نتاعي هذا اللي حالنا ديجا هذا ديجا يسمى دونك ان تيرمينال entre autres اسمه سي ان بيريفريك فيرتوال. داكور سلاش ديف بي تي اس 0. يعني كي لانسيتني لي كوموند بي اس هذا لوبجيكتيف نتاعي تو حبيت نحكي انه كوموند بي اس تعطيني لي بروسيس اللي رانينغ اللي اون كور ديكزيكسيون في التيرمينال. لو حاجتي شنو هما لي زانفورماسيون عطاني دونك البروسيس ايدنتيفاير نتاعو هذه بي اي دي سي بروسيس ايدنتيفاير وين اكزيكيتيف على التيرمينال وطون ديكزيكسيون نتاعو وشنو هي الكوموند ولا شنو السيرفيس ديجا اللي اون كور ديكزيكسيون. Il y a l'option moins petite f تعطيني plus d'informations تل كو شكون اليوزر اللي لانساه. داكور شكون الاب نتاعو هذه البي سي بور انديكي بارنت بروسيس ايدنتيفاير ستارت تايم ولا تيرمينال وبيان سور قداش طون ديكزيكسيون وشنو هو ديجا دونك الكوموند نتاعي ولا سكريبت ولا ليست ديجا نتاع السيرفيس. باش نليستيهم الكلهم جو بو utiliser l'option moins petite e يعطيني ليست دي بروسيس. تنجموا تشوفوا معايا ديجا ليست دي بروسيس. ثم اللي لانساهم اللي عمل ليكزيكسيون تاعهم اليوزر سانتوس، ثم اليوزر روت، ثم لو جي دي ام. هذه سي بور انديكي جنوم ديسبلاي مانجر اللي هو سي لونفيرمون جرافيك نتاعي خاطر هذه ديجا لونفيرمون سانتوس ديجا سي جرافيك ديجا لازم تشوفوا معايا ديجا. داكور سي ديسبلاي دونك جرافيك سي جنوم ديسبلاي مانجر. واللي بيان سور دوتر سيرفيس يعني يعطيني بوكو ديتاي. داكور دونك نحن اون فا باسي بيان سور في البوان هذه. نحن المره اللي زيد باش نعطيكم اون بيتيت رابيل حكينا على الكوموند اف جي والكوموند بي جي. نفس ليكزومبل نتاع فايرفوكس اللي لانسيناه وقت عملت له كنترول زد دونك عملت له ستوب. داكور باش بعد لانسيت لا كوموند فور جراوند او باك جراوند باش لانسيها اون اريال بلان فور جراوند باش يلانسي ديريكتومون يعطيني كلمه على التيرمينال. حكينا على الكوموند جوبز اللي تعطيني لي سيرفيس من باك جراوند يدو بيان سور لي سكريبت في نفس التيرمينال ديما نحكي في التيرمينال كورون. لا كوموند كيل هذه كوموند نستعملوها برشا اذا كان حاب اسمها على المسمى ديجا دونك كيل. الكوموند هذه بيرمي ديجا داكور دو اريتي لي سيرفيس داكور دو تيي لي سيرفيس او نجم نعمل له ستوب ستارت ديجا كيما بون ستارت نو مي ستوب ريستارت نجم نقول له عاود اقرا الفيشي دو كونفيغ نتاعك. دونك ليا با مال دو سينيو شويه اخرى نحكي عليهم ان شاء الله. Entre autres عندي une autre commande qui s'appelle top bien sûr donc ça fait beaucoup d'informations. نعمل lancer la commande top déjà. La commande top هذه تعطيني donc وقت تو قداش تعطيني depuis quand la machine est démarrée déjà presque depuis 20 minutes شكون هم لي سيسيون المحلولين انفورماسيون على لي بروسيس قداش من بروسيس عندي رانينغ توا انفورماسيون على السي بي يو قداش من utilisation de pourcentage CPU user environment, system environment, nice value, il y a beaucoup d'autres valeurs. Information à la mémoire, donc des mémoire utilisée, des espace libre, des utilisé, des cache. Swap, حكينا نحن déjà donc في ديرون formation حكينا عن l'espace d'échange swap.
combien de valeurs d'accord قداش espace libre وقداش utiliser. وهنا يعطيني ليست دي بروسيس جينيرالمون هذه تصير عمليه الريفرش نتاعها كل 3 سكوند. يعطيني ليست دي بروسيس، يعطيني لي يوزر، يعطيني لي بريوريتي. هنا معلومه صغيره، لي فالور دو بريوريتي يكونوا من 0 ل 39 اي لي فالور دو نايس فاليو هما لي فالور من موان 20 جوسكا 19. فيرت هذه جينيرالمون لي فيرتوال ميموري يعني داكور دونك يدخل فيها ديجا حتى الاسباس سواب داكور وكلك انفورماسيون تاع ريسورس شيرد اوبجيكت بورسنتاج دي ليسونس سي بي يو اي اوسي في نفس الوقت يعطيني بورسنتاج دو ميموار. لو نمشي نعمل شيفت ام يعمل لي ديجا دونك 3 بار ميموار. دونك اكثر ريسورس مستعمل هو l'environnement graphique. تنجم تشوفوا معايا presque 12% de la mémoire utilisée pour l'environnement déjà graphique. Donc on peut décaler شويه هكا. Déjà c'est le GNOME Shell, d'accord, donc c'est l'environnement déjà نتاعي donc le GNOME. به d'accord donc هذه الكوموند توب عندها الهيلب نتاعها. vous pouvez cliquer sur le bouton hash يعطيكم plus d'informations déjà. OK Q c'est pour quitter. اذا كان تحب الكولر سي زد sinon quit تنجموا تخرجوا ديريكتومون. عندي encore donc la commande déjà free. la commande free تعطيني des informations aussi على الريسورس نتاعي. donc قداش عندي ميموار مستعمله قداش سواب اللي موجودين في التوب موجودين ديجا في الفري. في الفري فيها ان اوبسيون هاش بور انديكي هيومن ريدبل. هيومن يعني يفيشي لي فوق مش يفيشي لي بلوكتي يفيشي لي هنا بجيجا وهذه يفيشي لي يقول لي راهي بالميجا داكور. دونك هذه بالميجا وهذه بالجيجا. دونك يعطيني هنا ان فيزيبيليتي ديجا. دونك نجم نقرا لي ريزلت نتاعي افيك هيومن ريدبل يعني حاجه تكون داكور نجم نقراها بجيجا خير من نقرا هكا. دونك باش نعرف الفالور ريال جينيرالمون لازمني نقسم على 1024 بور ديتيرميني سا. D'accord, donc عندي une autre commande qui s'appelle uptime. donc uptime bien sûr تعطيني depuis quand. نجموا تلاحظوا معايا ريتوه الليني هذا يا شباب. الليني هذا بريسك سي لو ميم ليني في الريزلتات دو لا كوموند توب. يعني عباره كانه لانسا لا كوموند ديجا uptime. اوكي entre autres عندي une commande qui s'appelle kill all. به خلينا نبدا شوي شوي. donc chaque process في لينكس هو شوف الديفينيسيون بروجرام d'accord en cours d'exécution qui utilise des sources de mémoire et process. chaque process عنده pas mal d'informations حكيت عليهم ديجا هما موجودين هنا في السلايد. وي مسيو ولا جوست عملت قبيله ال ديف بي تي اس 0 هذيك قلت لنا اش تعمل بالضبط. دونك ديف بي تي اس 0 هو التيرمينال كورون تاعك. دونك نعمل تي تي واي. دونك مينون جو سوي كونيكتي على التيرمينال. التيرمينال هذا اللي تشوفيه ديجا هذا اسمه بي تي اس 0 سلاش ديف. سي ان بيريفيريك مي سي ان بيريفيريك فيرتوال. داكور باهي والبريوريتيز شوفوا معايا كي نعمل دبليو جو سوي كونيكتي اون اس اس هاش. اوكي دوبوي الماكينه نتاعي البرانيه وحل التيرمينال. شوفوا معايا مش نحل التيرمينال واخد ديجا داكور اس اس هاش سانتو اس الماكينه دونك 183 جو سوي كونيكتي سانتو اس داكور. لو لانسي دبليو باش نلقى ديجا حلت في نوتر سيسيون. ولو لانسي تي تي واي باش يقول لي راهو التيرمينال هذا اللي محلول راهو سلاش ديف بي تي اس 0 سي ان بيريفيريك فيرتوال. سي بون. وقلت لنا قبيله عطانا ليست نتاع لي بروسيس والبريوريتي من قداش لقداش تمشي البريوريتي. دونك البريوريتي من 0 ل 39 داكا ولي نايس فاليو من موان 20 19. الديفيرونس بيناتهم 20 ديما عاش هي. يعني اذا كان ريت النايس فاليو موان 20 راهي بريوريتي 0. اذا كان ريت انت النايس فاليو موان 5 اعرف راهو ديجا دونك البريوريتي سي 15 وانت ماشي كيما هكاك ديجا داكور. دونك خاطر البريوريتي يلزم فالور بوزيتيف والنايس فاليو با بروبليم ينجم يكون نيجاتيف. دونك كيف لحقت البريوريتي جينيرالمون بريوريتي يلزم فالور بوزيتيف داكور. دونك لي بريوريتي اللي نجم يبدلهم الروت جينيرالمون يكونوا في الفالور نيجاتيف. يعني بين 0 حتى ل 20 ينجم يبدلهم الروت اوتر من 20 حتى ل 39 ينجم يوزر سامبل ينجم يبدل لي بريوريتي ديجا داكور نتاع دونك لي بروسيس داكور. وهنا نوبلي با لا كوموند دبليو. دونك نجم تعاونك ديجا نجم هاك تشوف معايا تعطيكم ديجا دونك كيلك انفورماسيون اللي هو سي كيما ريزلتا نتاع لاب تايم. اوكي وتعطيكم بيان سور في نفس الوقت لي دي بروسيس نتاع بليتو ليست دي ديسيسيون محلولين. لو نمشي نحل دونك نعاود نجاوبك نحل باغ اكزومبل لونفيرونمون جرافيك هذه فوالا. دونك سي une autre session quand même تحلت ديجا عندي. استرجعنا شويه هنا جو بونس كنعاود لانسي دبليو بليتو. دونك سي سا. دونك عطاني ديجا هنا قال لي une autre session
لكن l'environnement graphique généralement تتسمى donc TTY2 ولا TTY1 ولا d'accord, ça dépend bien sûr des configs. Sinon /dev /pts1 pts2 généralement c'est pour indiquer d'accord donc هذوما les terminaux shell d'accord. رقم صفر رقم واحد نحل واحد اخر ثالث نحل واحد رابع بو نامبورت دونك باش يكون عندك بيان سور بوكو تيرمينو d'accord. اتفق معايا هذوما لي سيسيون ديجا ودوبوي كون تحلوا دوبوي ديش ايدل وكيلك انفورماسيون اخرى. ان شاء الله نكون جاوبت في الكيستيون تاعك. Allez, merci, monsieur. Avec plaisir. Donc process identifier parent process identifier يعني كل بروسيس عنده الاب نتاعو d'accord. دونك بيان سور خاطر لينكس يستعمل لا فونكسيون فورك يعني الاب وولاده دونك الفيس نتاعو والفيس كل واحد كي مش يصنع فيس ما يكونش يعني سيباري دونك سي لا فونكسيون فورك اللي يخدم شويه سي دونك داكور. وعنده اليوزر ايدنتيفاير عنده الجروب ايدنتيفاير وعنده طون سي بي يو بيان سور دونك كيما هذا تايم دونك يعطيكم طون سي بي يو ديكزيكسيون وهذه ستارت تايم جينيرالمون ستارت تايم. وحل فكره بيان سور كل بروسيس كي يتحل عنده ليست دو فايلز وهذه جينيرالمون نجموا نشوفوهم avec donc la commande lsof list open file يعطيني des informations على الفيشير. على فكره on peut utiliser l'option moins petite ef كيما نجم نعمل moins grand a d'accord. كي نحب توا نجي سا كيستيون باسيك نقول لكم اعطوني لي بروسيس اللي لونسي باغ ليوتيليزاتور وضح d'accord. donc ps moins grand u user le nom de l'utilisateur. كي نحب توا نقول لك اعطيني لي بار كوموند اعطيني لي بروسيس اللي يستعملوا في لا كوموند في اي في اي هو سي ليديتور دو تكست نحكوا عليه شويه اخرى ديجا. دونك موان غران سي مون بيتيت اف كيما حكيت تعطيني بلوس دانفورماسيون دونك الديفيرونس بين داكور دات بلوتو دونك بي اس موان اف كيما حكيت تعطيني جوست بلوس دو ديتاي ديجا داكور. حكيت على الكوموند توب بيان سور مش نحكي على الكوموند ديجا كيل. الكوموند كيل تعطي تبعث دي سينيو دونك سي une commande qui permet de envoyer des signaux d'accord signal للبروسيس. الكوموند اللي نسينا نحن مرتبتك اللي نسينا فايرفوكس وبعد ديجا عملت له كان تتذكروا وقتها عملت دو سيناريو. السيناريو الاول مشيت عملت له كنترول زد دونك ستوبا مشيت بعد رديته اون باك جراوند داكور. هذه مانيب دونك عباره كي عملت له كنترول زد دونك بعث له ان سينيال قلت له برا امشي اعمل ستوب سي ليكيفالون ديجا نتاع سينيال رقمها 20 قلت له ستوب اكزيكيوشن. يعني الكوموند اللي نسيتها ليكيفالون تاع كنترول زد هي عباره مشيت قلت له كيل موان 20 اسم البروسيس ولا الاي دي دو بروسيس. كيما نجم نعمل كيل تي اس تي بي كيما نجم نعطيه 20 داكور. كيما نجم نقول له داكور كيل موان بي ال عندي 64 سينيو داكور. دونك الفالور 20 هذا هو وين موجود ها هو اسمه سينيال اس تي اف بلوتو تي اس تي بي سي ستوب. دونك سواء نمشي نقول له كيل موان 20 او كيل موان سيغ اس تي اس تي بي كيما نجم نقول له داكور كيل موان تي اس تي بي. يعني الحصيله 3 ميثود داكور تحكي على نفس ديجا دونك الاي دي. دونك نحب نحكي باغ اكزومبل نحب نبعث له سينيال 9 هذه نجي نقول له كيل موان 9 او كيل موان سيغ كيل او كيل موان كيل داكور حصيله 3. دونك نحب نرجع للتيب دو سينيو الحصيله ثم عندي 64 سينيو ديجا كل واحده عندها شنو الاوبجيكتيف نتاعها. الاكثر استعمالا اللي لقيت هنا في التابلو دونك السينيال 20 هو ليكيفالون تاع كنترول زد. السينيال 15 نتاع عباره سكر لي دونك البرنامج عباره سكر لي لابليكاسيون ولا سكر لي ديجا سيرفيس نايسلي يعني تغميني لي ريسورس نتاعو نايسلي. كان عنده دي فيشي محلولين دونك امشي سكرهم ستيب باي ستيب افيك فاليداسيون. سينو كي نحب نعمل كيل فورسي ثم السينيال 9 داكور. دونك كيل ستوب انكونديسيونالي داكور يعني ستوب بريسك. كيما نجم نعمل كيل موان كيل كيما نجم نعمل كيل موان 9 كيما نجم نعمل كيل موان سيغ كيل. عندي بعد السينيال 2 عباره عملت كنترول سي وعندي 18 عباره عملت له ستوب وقلت له توا برا يا سيدي كمل. نحن ما رفدتش عملنا نحن نعاود ناخذ نفس الاكزامبل نتاع فايرفوكس كنترول زد سي ستوبينا كي قلت له بي جي تلانسا باك جراوند عباره قلت له برا امشي اعمل كونتينيتي. دونك كايني قلت له كيل موان ديجا 18 ولا كيل موان كونت سي بور انديكي كونتينيو داكور والا قلت له كيل موان ديجا دونك سيغ كونت كونتينيو للبروسيس اي دي اللي هو ديجا فايرفوكس.
ثم سينيال اسمها هوب او واحد هانج اب. اوترومون هذه مثلا باغ اكزومبل عندكم سيرفر ويب، في وقت ما تمشي للسيرفر ويب تاعكم تقول له امشي سيستم سيتير باغ اكزومبل ريستارت اباش باغ اكزومبل ولا اتش تي بي دي ديجا، تنجم تبعث له سينيال يعني عباره قلت له برا امشي عاود اقرا الفيشي دو كونفيغوراسيون. على فكره سينيال ماهيش ماهمش tous les services سيبورتي بها داكور. جينيرالمون تو سكي سيرفيس ويب خاصه اباش ولا اتش تي بي دي ولا نجيكس ولا غيرهم داكور. Généralement, il supporte bien sûr donc cette fonctionnalité avec kill déjà donc moins donc plutôt donc moins 1. D'accord. La méthode comment c'est kill donc في l'exemple نتاعي هذا اخترت البروسيس اي دي مثلا 1000 و1001 en tant qu'exemple اوكي. ونحن هنا شفنا ديجا كي لانسينا لو كوموند بي اس وموان او مثلا هما لي بروسيس ايدنتيفاير اوكي. يعني باش تطلعهم سي سامبل داكور. نجم نمشي نعمل جريب باغ اكزومبل عليهم واللي تحب عليه ديجا تنجم تطلعه مثلا ديجا اس اس هاش جو دي نابورت كوا عندي ديجا دونك بوكو دو بروسيس لونسي بار اس اس هاش يعني سي فاسيل باش تطلع لي بروسيس ايدنتيفاير داكور. دونك كيل نعاود دونك عندي كيل بار ديفو اذا كان ما نعطيها حتى سينيال مش تمشي السينيال تيرم اللي هو سينيال نيميرو 15 اللي هو اوترومون يطيح ولا يكيل لي بروسيس نايسلي اوكي. هذيك بار ديفو. به في السيناريو هذا عندي كيل بروسيس 1000 و1001 او كيل موان 15 1000 و1001 دونك كيل موان سيج تيرم او كيل موان تيرم هذوما الاربعه كيف اذا كان تعطي اوترو كي 15 باش تختار هذوما بارمي 3 تقولوا يا موان 9 ولا موان سيج كيل ولا موان ديجا كيل ديريكتومون اسمه بيان سور هو الاي دي دو بروسيس. جوست السوسي صغيرون هذه موهب على فيشي دونك نحن جينيرالمون لوسكون ديمار ان سيرفيس ويب السيرفيس ويب البروسيس ايدنتيفاير نتاعو مش تحط في شيء جينيرالمون بوان بي اي دي بور انديكي بروسيس ايدنتيفاير دونك كات اسم الفايل هذا يعطيني جينيرالمون الاي دي دونك جي اكزيكوتي كلمه هوب داكور الاي دي دي بروسيس ويب سينون نجم نمشي نعمل بي اس ونطلعه بعد نخدم بيه ديريكتومون داكور شباب. Donc, on a dit l'exemple avec Firefox. Je pense que vous vous souvenez de ça. On a fait ça l'exemple ensemble. Monsieur, oui, monsieur. الاكزامبل نتاع فايرفوكس احنا عملنا كيل اول شنو اللي كنا نجم نحطوا في عوضها معناها من النيميرو اللي فما. باهي انت تو حكيتي على شنو كيل اول. اي وقت اللي عملنا فايرفوكس نتاع الفور جراوند وباك جراوند عملنا كيل اول. باهي تري بيان. كيل تستعمل اي دي البروسيس ايدنتيفاير اوكي. لكن كان لاحظتي انت هنا شو عملت؟ مشيت عملت جريب وطلعت الاسم نتاعو بليتو عملت ريسيرش بالاسم وطلعت الاي دي صح ولا؟ اورنا نعرف الاسم نتاعو اذا كان نعرف الاسم نتاعو دونك وقتها دونك مادموزيل نجم نمشي نعمل كيل اول دونك envoyer un signal en indiquant le nom de process ok. la commande kill نعطيه الاي دي دي process d'accord. اوكي واضحه الديفيرونس بيناتهم. دونك كيل نعطي البي اي دي والكيل اول تاخذ الاسم نتاعو اسم البروسيس بار نو. هذاك علاش كان تتذكروا قبيله قلت عندي لا كوموند بي اس موان جران سي نجم نلوث بار كوموند داكور. دونك كوموند جران سي اس اس هاش دي باغ اكزومبل داكور. دونك عباره عطيته هنا دونك اس سي لا كوموند سي سامبل. دونك نجم هنا في عوض ما نمشي نكتب باغ اكزومبل كيل موان باغ اكزومبل 9 959 1825 2169 وغيرهم داكور. جو بو utiliser دونك الاسم نتاعو بون مانيش باش نعملها انا خاطر باش نقص على روحي ديجا كونيكسيون تاع الساج داكور. دونك مي سي بوسيبل سي سامبل داكور. دونك كيل تستعمل الاي دي بروسيس ايدنتيفاير والكيل اول تستعمل لو نو دو بروسيس. تري بيان. Maintenant on va passer bien sûr البارتي اللي بعدها. البارتي اللي بعدها مش نحكي على الكوموند جريب والكوموند جريب مهمه جدا. السوسي نتاعي شنو يا شباب؟ سي سامبل. نحن ديما في ليزيزومبل اللي فاتوا خذينا برشا ليكزومبل نتاع الفايل او تي سي باج دبل في دي. باج دبل في دي هذه فيشي تري انتيريسون اللي هو يتسمى فيشي باز دو دوني ديوتيليزاتور. يعني لي يوزر اللي عندي في الانفيرونمون لينكس داكور سوا يوزر سيستم سوا يوزر ديجا دونك ينجموا يحلوا لي سيسيون نتاعهم كلهم اونريستري في الفيشي هذا. كل ليني يوتيليزاتور اونتر كل ليني عنده 7 شون وحكينا عليهم لي 7 شون اكسيباري باغ لي دو بوان. دونك باش ناخذ منه كوبي وماش نسميه ديجا باس wd.txt. شباب كيستيون رابيد لومبلاسمون نتاع الفيشي هذا وين موجود؟ وين تحط؟ دونك سي بي سورس ديستيناسيون وين جبتها لي؟ سو كال لومبلاسمون؟ جي 2
هذه جي ال 2 هذه جي 2 جي ال 2 هذه سي لو هوست نيم صديقي تسمع فيها دونك هوست نيم لا كوموند déjà c'est le nom de la machine ce n'est pas un dossier الهوم سلاش هوم سلاش جي ال 2 ben ما عنديش يوزر اسمه جي ال 2 اليوزر اسمه سانتوس هذاك علاش كنت تتذكر المره فاتت حكيت على لو برومبت بي اس واحد قلت له بي اس واحد لو باك سلاش بي سي لو باك سلاش سي لو يوزر دونك هذا هو اليوزر كورون في سانتوس بعد عندي ايروباس باك سلاش هاش بور انديكي هوست نيم اوكي شنو رايك لما نلانسي لا كوموند بي دبليو دي هوب داكور اي جو سوي كونيكتي افيك اليوزر سانتوس ها هو دونك اي دي دونك تعطي لي شكون اليوزر كونيكتي دونك جو سوي كونيكتي بسانتوس دونك التيلد هذا جينيرالمون التيلد هذه indique d'accord donc كما le courant alternatif indique que je suis sous le home نتاع اليوزر courant et je suis donc connecté شكون سانتوس دونك الفايل نتاعي ماشي يكون تحت لاشون سانتوس ماهو جي ال دي دونك خدت في بالكم هذا راهو اللي بعد الايروباز هذا جينيرالمون سي لو هوست نيم نتاع الماكينه سي بون شباب دونك كي نعمل ls je suis là donc وينو ها هو باج wd.txt اوكي السوسي نتاعي سني با كومبليكي نحب نوصل كلمه روت في وسط الفايل دونك روت بلوتو دونك سي اسم الفايل باج wd دونك اعطاني هنا روت كي نجي نعطيه باغ اكزومبل شابو نقولوا له وجدي على اول ليني اول فيرست موتيف بلوتو اول الموتيف هذا في اول ستار داكور نجي توا كيستيون بسيط شباب نجي نقول لكم اعطوني لي ليني كي كونتيان لو موكلي سانتويس اي كونتيان لو موكلي روت في نفس الوقت سي سامبل كيستيون تاعي اعطيني لي ليني كي كونتيان سواء كلمه روت سواء سانتويس دون سو كا داكور لازمني نزيد لوبيراتور بايب ونكتب له سانتويس ونسكر بيان سور لي بارونتيز نتاعي بالفاصون هذه ديجا اوكي ونزيد له موان غران او داكور وقت يعطيني لي ليني كي كونتيان لو موكلي سوا روت او بيان دونك سانتوس داكور وهذه تسمى جريب او او جريب سي لا كوموند اكستندد دونك نعمل ريسيرش بلو فين في الريسيرش نتاعي ديجا داكور دونك يعطيني هنا بلوس دو فلكسيبيليتي في الريسيرش على فكره اش بو utiliser موان سي affiche le nombre de lignes qui satisfait هذه moins h pour le help généralement moins i pour indiquer نحب نلوج عليهم case sensitive ou plutôt insensitive case يعني peu importe majuscule ou minuscule moins petite n تعطيني déjà nombre de lignes d'accord donc نجم نزيدها هذه par exemple point petite n d'accord donc هذه موجوده في السطر الاول وهذه موجوده في السطر 10 وهذه في السطر 46 par exemple نجي نقول لك توا اعطيني لي ليني كي نو ساتيسفي با الموتيف دو ريشيرش توا انا شنو لوجت على كلمه روت ولا سانتويس اعطيني لي ليني اللي نو كونتيان با ni route ni CentOS bien sûr dans ce cas c'est simple je peux utiliser c'est l'option moins petite v donc afficher la ligne qui ne satisfait pas reject ok et moins petite e c'est l'équivalent d'utiliser la commande egrep sinon maintenant je veux passer à la commande donc vi. La commande VI, c'est très intéressant cette commande. La commande VI, c'est un éditeur de texte. Donc VI, على فكرة علاش هنا je vais focaliser على VI, c'est simple يا شباب. VI c'est une commande éditeur de texte نجم نبدل يعني نعمل edit de texte موجودة في les distributions كلهم وفي نفس الوقت موجودة حتى في les environnements يونكس. يعني كي نحكي يونكس نحكي HPUX نحكي donc AX pour IBM نحكي مثلا سولاريس ولا نحكي حتى بي اس دي داكور حتى اذا كان نحكي انفيرومون لينكس اللي في انفيرومون لينكس عندي الفامي ريد هات دونك ريد هات اوراكل لينكس سانتوس فيدورا كي نحكي حتى على الفامي ديبيان دونك ديبيان يوبنتو كايوبنتو ديال كلهم موجودين ليديتور تكست في اي يعني يا شباب ننصحكم نصيحه لوجه الله essayez de être familiarisé avec VI علاش خاطر الكوموند هذه موجوده في لي ديستريبيسيون كلهم لينكس ولا يونكس كلها موجوده يعني اتر فاميلياريزي بها سي انتريسون مهما تكون يعني بروشينمون كان ربي وخدمتوا ان شاء الله هكا وعرضتكم ولا خدمتوا على ان سيرفر ديجا دونك سوا لينكس ولا اي اكس ولا بو نامبور جينيرالمون ليديتور دو تكست في اي مش يكون موجود داكور شباب دونك في اي نعطي اسم الفايل مثلا فايل بوان بار اكزومبل تي اكس تي داكور جو سي با اسكو موجود مش موجود ديجا الفايل كي نعمل اونتري هنا هذا يتسمى لو مود دو كونترول بور لانسيرسيون نمشي نكليك على البوطون اي اي سي بور انديكي انسيرت نجموا تلاحظوا معايا من اللوطه ولات مكتوبه كلمه انسيرت تو واش بي طابي نكتب مثلا بونجور نجم نكتب ديجا بونسوار
d'accord, on a écrit hello, donc je peux faire tout, d'accord. Donc je suis par exemple Wadah, nous sommes déjà, donc d'accord, GL2 par exemple, groupe 2, d'accord, donc on peut faire, d'accord, donc insert, d'accord, 2000 déjà 2021, donc c'est simple, d'accord. باش نسجل ونخرج يا شباب لازمني نخرج من المود دو كنترول ولا لو مود دانسيرت. دونك نعمل ايشاب، نكليك على البوطون ايشاب، ابري بور لونريستري نجي نعمل نقطتين تنجموا تشوفوا معايا، وها هي سوا دبليو بور انريستري دبليو كيو انريستري اي كي تي. ليكيفالون دو دبليو كيو هي سي دو بوان اكس، داكور. دونك نحب نسجل نخرج دبليو كيو، يعني حتى لو تو نعمل كات على الفايل نتاعي ديجا، دونك فايل بوان تي اكس تي بيان سور هاهما سي موديفي بيان سور. كي نحب نعاود نبدل فيه نعمل فيال اسم الفايل نتاعي، داكور. دونك سي اونريجستري. نحب تو نعمل كوبي كلية كلمة بونسوار شباب، نعمل كوبي دوبل جريج ونحب نحب نسجلها تحت الهلو، دونك بي بيست بور انديكي بي بيست. كي نحب نعمل تو كوبي، نحب نعمل كوبي البونجور باسكو بيان سور نحن توا الساعة 2 وشوية فتنا نصف النهار، لوجيكمون نقولوا بونسوار هكا ولا داكور. دونك بون ابري ميدي. جوست هنا يا شباب نعمل كوبي دي صورة كوبي. كي نحب نعمل سيليكسيون الكلمة هالو، ولا باغ اكزومبل نحب نكوبي كلمة جي ال 2، نمشي نعمل في لا لتر في ونحرك بالفلاش ونعمل جريج ونجي نمشي نعمل بيست بي انا بورت كيل بوزيسيون. نحب نسيليكسيوني فيشي كامل بليتو ليني كامل، نجي نمشي نعمل جران في تسمى في فيجوال لاين، داكور. ونجم نهبط دونك بالفلاش نجم نعمل سيليكسيون دو بوكو ليني، نجم نعمل دونك جريج ابري نهبط لوطا، داكور. نجم نعمل بيست اذا كان نحب نكوبي بوكو ليني. دونك avec cet éditeur de VI, donc c'est très flexible les manipulations, d'accord, نتاع les files, d'accord. donc في l'exemple نتاعي نجم زيد نعمل بوان set number، نجم نشوفوا يعطيني ديجا حتى بالليني نحن وين موجودين تو في انا ليني بالضبط. دونك سي كول سا سي تري انتريسون. دونك جو بو نحب نسبريمي لهنا لي اسباس نجم نعمل، داكور. دونك بيان سور دونك فو بوفي سوبريمي لي اسباس افيك لي اوبسيون دي لي كوموند دي ديجا. اوكي شباب سي بون. دونك نحب نسجل نخرج كيما حكيت يا دو بوان دبليو كي او دو بوان اكس سي ديما. نجم نعمل كات على الفايل ديجا اي اونريستري سي بون مون ام ريغلا ديجا. داكور شباب، avez-vous des questions donc على الاكزامبل نتاعنا؟ سينو جوست نحكي لكم شويه على الاكس. نحب نفسخ باغ اكزامبل توا وي نحب نفسخ كلمه نخلي بون، نحب نفسخ سوار، نجم نعمل اكس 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 بيان سور يفسخ لي يخلي لي كلمه بون ديريكتومون. نحب نسجل ونخرج دونك دو بوان اكس سي بون اي اونريستري. وجيست معلومه صغيره يا شباب، نهار اخر ان شاء الله يسهل ربي، داكور. إذا كان باش تعملوا موديفيكاسيون دان فيشي دو كونفيغ برينسيبال دو بريفيرونس بور ايفيتي لي فوت دو فراب، ماذا بيكم تعملوا منه كوبي كولي الفايل وتبدلوا. إذا كان كمل التمرين لبعد تنجم تفسخ الكوبي دوريجين سي فو فولي، داكور. دونك تنجم تبدوا بها كوم ابروش ديجا. سي بون شباب، جو بونس اون ا تيرميني دونك البارتي الاولى هذه. Maintenant je vais passer للبارتي ديجا ثانيه. Avez-vous des questions avant de passer البارتي اللي بعد شباب؟ Hello, vous êtes là tout le monde? Ah, yeah, sure. Très bien, c'est bon. Donc, je vais passer. Oui, monsieur, vas-y. ما شفتهمش الكل، قلت لنا Y pour copier Yes, و D. Y pour copier. Donc, X pour supprimer les caractères. DD, c'est pour. أول حاجة نجم نفسخ وفي نفس الوقت تخدم couper. D'accord? Y, c'est copier. P, c'est pour paste. U, c'est pour undo, annulation. L, pour le plutôt grand. R, c'est pour rideau. Attends, نعطيكم un exemple. نحب توا جو في كوبي الفيش الليني هذا، دونك نعمل جريج ونجم نحب نحطه هنا نعمل بي بيست، ونجم نعمل بي بيست كل ما ننزل على بي يعمل كوبي داكور. نحب توا عملت شاب نحب نانولي نعمل او بور انديكي اندو هيا اندو داكور. او سي بور انولي لي موديف داكور. نحب كما تعرفوا ايش معناه كما الكنترول زد كي تخدموا انتم التكست كان تعمل كنترول زد هكا ولا. اذا كان يظهر لك وتحب ترجع العكس نمشي نعمل ديجا دونك
كنترول ار بور انديكي عاود رجع لي وين كنت. داكور سي كنترول ار جينيرالمون. داكور نحب نلوج على كلمه وضح، نعمل باك سلاش وضح. اوكي نعمل لي ريشيرش سي كول سي تري انتريسون صافي لا ريشيرش. داكور نحب جو سي با دونك داكور باغ اكزومبل جو في شونجي دونك داكور كومون نحب نرد هذه بونجور. داكور سي سامبل اكس اكس ونعمل مود انسيرت. داكور ونكتب بون جور نكمل بونجور. غلطة déjà bonjour. Ok donc c'est simple, ce n'est pas compliqué du tout hein. D'accord نخرج من مود انسيرت نعمل ايشاب نحب نسجل ونخرج دونك دو بوان اكس نسجل ونخرج ديريكتومون. اوكي تنجموا تعملوا تشيك نتاع تشيك بليتو دونك على الموديف نتاع لي فايل نتاعنا. سي بون تو الموند. ننصحكم انكم تاخذوا دي فايل تاخذوا تصنعوا دونك فيشي سامبل داكور وتعملوا ايديت ترانوا فيه شويه داكور اتر فاميلياريزي افيك ليديتور في. Ok tout le monde, c'est bon? Avez-vous des questions? Sinon on va passer au chapitre de base. C'est bon, puisque pas de questions, donc très bien. على فكرة الكور هذا موجود في بالي partagé depuis hier. Je pense tout le monde vous avez le cours. Je pense. موجود déjà في l'application très bien. موجود في Teams déjà. C'est bon. Maintenant je veux passer توا نحكي للبارتي هذه. البارتي هذه نحكي على ستوكاج ديسك نحكي على بارتيشن. باهي شنو هو الهدف نتاعي ريالمون؟ شباب عندي besoin اني ساتيراسيون دو ستوكاج او جي besoin d'augmenter taille d'une partition والا يا سيدي عندي ابليكاسيون جديده نحب تصنع لي بارتيشن ديديي بور سيت ابليكاسيون وعندي سوسي صغيرون اللي هو خذيت ليكزامبل ديجا دونك امس مع الاولاد ديجا اللي هو نحب نكبر التاي نتاع السواب. داكور دونك تحكينا نحن البارح ديجا شنو حكينا بيتو اليوم اني السواب عندي تاي نتاعها 2 جيجا. البزوان نتاعي سي سامبل شباب خلينا ناخذ اكزومبل بسيط كيما خديناه امس ديجا. شباب اون فا اجوتي ان ستوكاج داكور نحب نصنع بارتيشن نزيد ديسك التاي نتاعو 10 جيجا كيما خدينا اكزومبل امس باش الناس الكل تخدم كيف كيف باش نهار اللي نعمل دونك اكزرسيس ولا اكزامان تكون تو الموند شفتوا نفس السيناريو ديجا. دونك جو في اجوتي ان ديسك التاي نتاعو 10 جيجا 8 جيجا بور كوم بارتيشن ان سيستيم دو فيشي سي اكس اف اس. Ok. Et 2 gigas pour le swap. شنو هما لي ديسك اللي عندي؟ دونك لا كوموند LSDLK تعطيني لي ديسكوات. شنو هما لي ديسكوات يا شباب؟ عندي جوست ان سول ديسك اللي هو SDA. SDA SD c'est pour indiquer storage disque A c'est-à-dire le disque lourd. SDA 1 partition الاولى SDA 2 partition الثانيه. تنجموا تشوفوا ديجا حتى التيك نتاعي partition. SDA الاولى هذه مونتي تحت سلاش بوت والثانيه ديجا جيري بالال في ام وعندي التاي دو سواب ها هو السواب نتاعي بليتو هو 2 جيجا وعندي سي لو فوليوم ديجا سي اس سواب. داكور كي نحب نشوف لي بوان دو مونتاج نتاعي جو بوتيليزي لا كوموند دي اف مو هاش تعطيني هيومن ريدبل حكيت عليها ديجا. عندي الفوليوم هذا سي دي 7 جيجا والباقي كله بليتو دونك عندي زاد سلاش بوت ديجا. على فكره عندي كي نحب نزيد نسالكم البسيط كال سون لي سيستيم دو فيشي monter. Je peux utiliser l'option moins grand T. Ok. Donc, on dit slash, c'est XFS système de fichier. Slash boot, c'est système de fichier XFS. Ok. C'est pas compliqué déjà. L'objectif, c'est simple, chabab. On a نزيدوا لي ديسك التاي نتاعو 10 جيجاوات. التاي دو ديسك 10 نقسموه لدو بارتيسيون. البارتيسيون الاولى التاي نتاعها 2 جيجا نحب نزيدها للسواب. البارتيسيون الثانيه التاي نتاعها 8 جيجا لو ريست نحبها فورماتي اكس اف اس او مونتي نحب نمونتيها تحت ان دوسي كي سابيل سلاش داتا باغ اكزومبل. اوكي دونك اون فوا اجوتي ان اس دي بي بيان سور شباب باش نزيد الستوكاج عندي لابليكاسيون بيان سور دونك فيرتوال بوكس نمشي نعمل سيتينغ كي نمشي هنا ستورج نمشي الديسك ما يعطينيش لما. اوكي ما يعطينيش لما سي سامبل علاش خاطر الماكينه ديجا الي اب خاطر الماكينه ديماري ديجا. دونك pour arrêter la machine شباب نمشي نعمل shut down now جينيرال. كنتلاحظوا هنا ما تعدتش علاش خاطر كتب لي permission denied. داكور دونك لازمني يا شباب نكون سوبر يوزر. داكور دونك جو في سويتشي فيغ لو روت اس بي موان. داكور دونك لو مود باس نتاعي دونك shut down now. دونك on va arrêter la machine. تنجموا تشوفوا معايا ديجا la machine هي doit être arrêtée bien sûr. شباب بالله كيك سكوند لحظه برك حتى دونك
نطيح الماكينة مرحبا. D'accord, donc désolé Shabab, désolé. D'accord, donc الماشين نتاعي ديجا طاحت. شنو نمشي نعمل سي سامبل دونك افيك VirtualBox. نمشي نعمل setting, نمشي نعمل storage SATA et je peux utiliser signer place ici, signer add hard disk. نمشي نزيد, نمشي نعمل create. اوكي باش نختار فيديو سي بار ديفو ديناميك allocated ونختار هنا 10 جيجا. create choose. تنجموا تشوفوا ديجا معايا لي دو ديسكوات اللي عندي. هذا الديسك الاولاني ديجا ماخذ بريسك 6 جيجا ديسباس. الديسك الثاني بون سي فيد بور لو مون, سي ليسباس الوي سي 2 ميجا مي ريالمون دونك كوتي سانتويس نشوفوا كوم يتون ان ديسك التاي نتاعو 10 جيجا ديجا. اوكي سي بون جو ديماري لا ماشين. تنجموا تشوفوا معايا ديجا سي كلير منا انه ديجا تزاد انا سي الديسك التاي نتاعو 10 جيجا ديجا. Ok, logiquement, donc l'environnement sera redémarré convenablement. Logiquement, c'est bon. Donc, on a de connecter SSH. شباب معايا LSBLK تيست رابيد. دونك نجموا تلاحظوا معايا شنو موجود. شنو تزادت SDB سي ان اوتر ديسك التاي نتاعو 10 جيجا. maintenant شباب كيما حكيت لوبجيكتيف نتاعنا خلينا نحطوا دونك لي بوين سيغ لي في. شباب نحب دو بارتيسيون, واحده 2 جيجا واحده 8 جيجا. الاولى نحبها للسواب والثانيه نحبها سيستم دي فيشي داكور اكس اف اس ونحبها صوره مونتي تحت الدوسي سلاش داتا. على فكره ونحبها مونتي اوتوماتيكمون, يعني كي نعمل روبوت نتاع الماكينه سانتويس صوره مونتي ديريكتومون. اوكي هاي ننطلقوا شباب. on va commencer وتنجموا تتبعوني وتخدموا لي زيكزامبل en parallèle. il y a une commande qui s'appelle fdisk, donc /dev نعطيها اسم البيريفريك. شباب كي نقول ديسك دونك اس دي بي دونك صح كي نقول بيريفريك سيتادير ايش معناها يعني ديفايس يعني موجود تحت /dev دونك اس دي بي. هنا يعطيني بروبليم صغيرون. علاش يقول لي راهو كانت اوبن permission denied سي سامبل خاطر جو سوي ان سامبل يوزر كي سابيل سانتويس. يعني نوبلي با لي مانيبيلاسيون تاع هذوما تو سكي بارتيشنمون وغيرهم كرياسيون دي بارتيشن وفورماتاج جينيرالمون لازم يكون ان سوبر يوزر. Donc, suis-moi, je vais switcher, d'accord. Donc, la commande est disk /dev /sdb. عندي الهيلب ام. على فكرة اف ديسك مش نصنعوا بها دي بارتيشن, d'accord. سي سامبل سام. دونك ام بور هيلب. دونك ام تنجموا دونك هنا يستعمل لي ليتر ا بي سي كل واحدة عندها لي سينيفيكاسيون, d'accord. نحن يا شباب اول نهار كان عندنا انستالاسيون ولا ثاني نهار جو بونس حكينا على لي تابل دو بارتيشنمون. اون ا دي كيل يا دو تابل دو بارتيشنمون اسمها ام بي ار او دوس تقبل ماكسيموم 4 بارتيشن بريمير وماكسيموم التاي دو ديسك يكون 2 تيرا 2 تيرا. سينو هالليميت هذا نجمو نعوضوه بالتابل دو بارتيشنمون كي سابيل جي بي تي اللي هو ينجم يوصل حتى ل مليون دو جيجا داكور تاي دو ديسك. وفي نفس الوقت شباب نجم جو بو كري جو بو الي جوسكا 128 partitions primaires. Donc نعطيك من اكزامبل بسيط. بار ديفو يختارها دوس. علاش كي نعمل نيو بارتيشن نجم تشوفوا معايا ديجا. دونك لا لتر ان سي بور كرييت نيو بارتيشن. نهو اد نيو بارتيشن. بي بور برانت. دونك نجموا تعملوا مثلا بي برانت. شنو هما لي بارتيشن؟ ما عندكم حتى بارتيشن. التيب نتاع البارتيشن تيبل هو دوس. اوكي لو نمشي نعمل نيو باش يقول لي عندك ماكسيموم 4 بارتيشن فري. باش نعمل كنترول سي ونخرج ديجا باش نقول له جي. تعرف اش معناها جي شباب؟ جي قلت له بدلها اون تابل بارتيشن من نوع جي بي تي. يعني توا كي نمشي نعمل نيو بارتيشن ان باش يقول لي كيما حكيت من 1 ل 128. اوكي شباب. دونك بار ديفو اذا كان ما نعطيشو يختار الديفولت رقم 1. رقم 1 تعرف اش معناها؟ يعني بعد مش يولي اسمها اس دي بي ا. اوكي
يبدا من من السيكتور سايز 2048 جوسكا قداش شباب؟ احنا قداش فهمنا التايم تاعها؟ البارتيشن الاولى شباب نحب نعطيه 2 جيجا دونك سي بلاس هاي مكتوبه قدامكم السبتاكسون بلاس 2 جران جي نجمو تلاحظوا معايا ديجا بارتيشن داكور خذا تاي 2 جيجا لا بارتيشن نيميرو 1 كي نمشي نعمل بي برانت يعطيني يقول لي ديجا سي اون بارتيشن اس دي بي ا التايم تاعها 2 جيجا لكن السيستم تاعها دي فيشي سامبل شباب في العاده في لينكس ريكوموند انه تبدل التيب دو بارتيشن سولون لوتيليزاسيون مي هذه مش تعملها بوغ السواب دونك ماذا بيا التيب نتاعها موش ان تيب سيستم دو فيشي سامبل سي تيب سواب دونك بوغ افيشي لي تيب جينيرالمون جوتيليز لا كوموند تي كي نعمل تي بوسكو عندي ان سول بارتيشن دونك عندي يكتب لي سيلكتد بارتيشن 1 كي نحب نشوف لي تيب نتاعها نعمل ال يعطيني توت لي تيب داكور نجمو تشوفوا معايا هنا لي تيب انواع كلهم اسكو سي بارتيشن بور مايكروسوفت اسكو بارتيشن بور روت سواء ارم ديزولي شباب دونك il y a يعطيني بوكو ديجا نجمو تشوفوا عندي ما يقارب 87 تيب لو جو لي شباب على كلمه سواب ترى لينكس سواب هاي 19 دونك جو في شوازير التيب 19 دونك هنا كتب لي change type of partition Linux file system to Linux swap كي نعمل بي برانت يعطيني شنو يقول لي راه عندك insert partition اوكي السايز نتاعها 2 جيجا التيب نتاعها سي لينكس سواب نحب نسجل ونخرج نسيت شنو هي لوبسيون نعمل ام سي لوبسيون اللي هي دبليو سيف اند اكزيت دونك نقول له دبليو ونعمل انتر كان نمشي نعمل lsblk تو سامبلومون عندي اون بارتيشن اس دي بي واحد التايم نتاعها سي 2 جيجا و سي اون بارتيشن هذه حاضره سي بون توا واش نمشي نعمل باش نمشي بيان سور شباب كيما تعرفوا انت مثلا تشري فلاش ولا تشري ديسك دير جديد ديسك دونك دير جديد شنو تعمل له تمشي تفورماتيه دونك حتى هذا بور باش يكون اسباس ديشونج لازم نعملو فورماتاج داكور دونك الفورماتاج دو سواب عنده سا بروبر كوموند اسمها mk swap make swap شو اسم البارتيشن /dev/sdb1 هوب انتري نجمو تلاحظ ديجا دونك عمل الفورماتاج نتاعها وعطاها ان universal unique identifier اوكي توا كي نمشي نعمل lsblk اسكو تمونتت اوتوماتيكمون نو خاطر كانت تمونتت اوتوماتيكمون راهو هكا راهو كتب لي الاس دي بي ان راهي اونتر لي زاكولاد سواب والا كي نمشي نعمل فريم وهاش يكتب لي عندك راهو 2 جيجا مع 2 جيجا 4 جيجا وزاد في نفس الوقت ثم ان اوتر كوموند كي سابيل سواب اون يا شباب دونك سواب اون هذه عندي كان ديفايس مابر لود اللي هو جينيرالمون الفوليوم هذا سيو ديفايس مابر يعني المفروض اني كي نزيدها تزيد هنا اوكي تزيد تحت الليني هذا بالذات دونك بوغ لاكتيفي سا يا شباب لازمني نمشي نعمل سواب اون ونعطي اسم البريفيري ديف اس دي بي 1 نعاود نلانسي سواب اون دونك عندي سلاش ديف اس دي بي 1 بارتيشن لو نمشي نلانسي فريم وهاش التاي سي 4 جيجا لو نمشي نلانسي ال اس بي ال كا عندي ديجا سواب ici c'est bon donc on a réglé ça عملنا الفورماتاج وعملنا ديجا الماوس دونك السيستم يولي يستعمل هذه البريوريتي ديجا موان 2 يعني لو يصير سواب راهو اول بارتيشن هذه مش يستعملها وبعد كي تعبى هذه يتعدى اللي بعدها الثانيه داكور دونك الزوج ديجا بيظهرنا التايم تاعهم 2 جيجا 2 جيجا كوم دي اكزومبل اوكي شباب السيناريو الثاني je veux créer une autre partition de taille 8 جيجا اوكي ونحب نفورماتيها XFS ونمونتيها تحت un dossier qui s'appelle /data d'accord donc c'est la commande fdisk /dev/sdb نمشي نعمل نيو بارتيشن اوتوماتيكمون ديتكت عندي واحده دونك قال لي راهو ديفولت 2 اوكي خاطر نحنا باش تكون ديجا sdb 2 لوجيكمون اون فا كومونسي وين تم السيكتور سايز نتاع البارتيشن الاولى نبدا بالبارتيشن الثانيه جوسكا كون شباب قلت له 8 جيجا يعني المفروض جوسكا لا فان هكا ولا جوسكا لا فان دونك نعمل اونتري دونك قال لي لا بارتيشن 2 التيب تاعها بار ديفو سي ان سيستم دو فيشي والتايم تاعها تنجمو تشوفو سايز سي 8 جيجا ديجا
سي بون بي سي بور براند دونك عندي دو فوليوم بارتيسيون اولى وبارتيسيون ثانيه. بالنسبه لي باش نعمل سيستم دو فيشي دونك جو في ليسي لو تيب كوم بار ديفو بور فاليدي نمشي نعمل دبليو. اوكي جو فاليد ال اس بي ال كا. نجم تشوفوا ديجا عندي اون اوتر بارتيسيون تاعها سي 8 جيجا. مانون لازم نعمل فورماتاج نتاعها دونك سي لا كوموند ام كا اف اس. سي لا كوموند ام كا اف اس سي بور انديكي ميك فايل سيستم. شنو هو التيب سيستم دو فيشي اللي حكيت عليه؟ سي XFS donc point XFS اسم البارتيشن شباب سلاش ديف سلاش اس دي بي 2 جاكزيكيت سي بون. مانون توا فورماتي جوست ناقصني كان نعمل مونتاج. اسكو عندي دوسي كي سابيل سلاش داتا؟ نو ما عنديش تحت سلاش دونك ال اس سلاش جو ني با ان دوسي سلاش داتا دونك بور كريي ان دوسي سي الكوموند ام كادير سلاش داتا. اوكي سلاش داتا داكور شباب. تو يا شباب نحب نمونتيها دونك سي لا كوموند ماونت اسم البريفيريك سلاش ديف سلاش اس دي بي 2 تحت كل دوسي تحت داتا. فوالا كي نمشي تو ال اس بي ال كا نجمو تشوفو ديجا الفوليوم تاعي اي مونتي تحت داتا. وكي لانسي لا كوموند دي اف موا هاش باش تلقي ديجا عندي اس دي بي 2 لي مونتي. دونك الميسيون تاعنا سي تيرميني. D'accord, donc SDB1 monté swap وتنجموا تلاحظوا كما حكينا فري موا هاش يعطيني 4 جيجا ديجا. داكور دي سواب وعندي دونك جي مونتي الفوليوم نتاعي تحت داتا مون مريقله ديجا. اوكي شباب كيسكو بونسي اسكو عندكمش كيستيون ساعه على الكونفيغوراسيون هذه شباب على الكرياسيون دي بارتيشن؟ Je lance history les commandes que j'ai déjà exécutées. Juste 3-4 commandes, c'est pas compliqué hein. داكور مانون اذا كان نحب تعرف شنو الديفو نتاعها هذه؟ الديفو نتاعها اني الموديف هذه مش بيرمانونت. لو نمشي نعمل روبوت نتاع الماشين داكور داكور مش بيرمانونت دونك اون فا تيستي سا ديجا. دونك اون ا في ان بيتي روبوت. عندكم دي كيسيون شباب يا استاذ؟ مسيو بعد ما حطيت في نتاع السواب بعد ما حطيت التاي وكل وقت اللي بدلت التيب ما شفتكش عملت. جي اكزيكوتي لا لتر تي تي بور انديكي تيب. باهي اوكي ميرسي. لازم نجربها شوفها اسي سا سينو نولي نفسخ ونعاود نوريك ان اكزامبل صغير ديجا. مش مشكل نوريك اكزامبل احنا برك. CentOS, je vais connecter. Test rapide, donc DF-H, data مش montée, LSBLK, les deux partitions ne sont pas montées, qui n'a le free -H ne sont pas montées. Déjà 2 gigas, ok. Donc je veux changer vers le route. أول حاجة البيزون تاعي سي سامبل تاعو باش نوريكم الكوموند اللي سألت عليها زميلتكم ديجا دونك ديف اس دي بي. دونك لا كوموند هي تي يا مدام مادموزيل بليتو. دونك تي نختار انا البارتيسيون تحب تبدلينها الاولى نعمل واحد ونعمل جرون ال نعطيك الليست الكل. اوكي انا شنو قلت له 19 كهو وعملت اونتري داكور بوسكو جي بدلتها تو دونك جي با بيزون باش نعمل شونجمون. وي دونك Q c'est pour côté d'accord donc Q c'est pour côté sinon on peut déjà est-ce que c'est bon ça كون جاوبتك par exemple بتاعك على البيزون تاعك. اي سافا مسيو. بس دونك شباب لوبجيكتيف نتاعي توا نحب كي الروبوت الماكينه نتاعي ماذا بيا لي بوين دو مونتاج سورون مونتي اوتوماتيكمون. يا شباب قص الضوء في الليل مثلا نهار الاحد ونهار السبت النص في الليل ولا جو سي با اسكو لازمني نعس عليه السيرفر صارت روبوت ونمشي جاريه نمشي كونيكتي ونعمل له ديجا مونتاج مانيوال نو سي با لوجيك سا داكور. دونك لازمني بيان سور كونفيغوراسيون دي بوين دو مونتاج اوتوماتيك داكور. باهي pour le monter ça généralement لازمني نستعمل داكور ان فيشي برينسيبال اللي اسمه ديجا slash fstab. donc slash fstab etc fstab. fs pour indiquer file system, tab c'est pour indiquer table donc les tableaux des systèmes du fichier. كيما يا شباب عندي لي مانيوال نتاع لي كوموند عندي لي مانيوال نتاع الفايل هذا. شنو هما المانيوال نتاعو؟ مانيوال ديتيليزاسيون pour faire appel à les manuels نعمل man fstab
داكور. بس شوفوا معايا الاكزامبل هذا. تنجم تمونتي البيريفيريك نتاعك سواء بالاسم اللابيل نتاعو سواء بالاي دي نتاعو ولا باسم الديفايس. تو نعطيكم شويه اكزامبل في اكزامبل. ابري الشون نيميرو 2 سي لو بوان دو مونتاج. الشون نيميرو 3 سيستم دو فيشي. الشون نيميرو 4 سي لي زوبسيون. الشون نيميرو 5 سي جينيرالمون لو دامب اسكو تحب تابليكي عليه باك اب ولا. والشون نيميرو 6 والاخراني اسكو فو فولي داكور دونك فيريفي l'intégrité نتاع لي سيستم دو فيشي. اش معناها انتيغريتي؟ شباب انت بوسكو ديجا دونك تحبوا ويندوز برشا ماذا بيا ني بروشينمون تبدلوا لينكس ولا تستعملوا لينكس برشا خاطر ديجا دونك سون دي سوليسيون دونك تري ستابل و سيرتيفيونت وفي نفس الوقت با بيزوان باش تمشي تعمل لي ليسونس ولا سبسكريبشن والحكايات هذه نتاع ويندوز داكور. خاطر كي تستعمل ويندوز وكراك تخرج لبرا يسهل ربي وتخرج لبرا تنجم تسبب لك برشا مشاكل داكور. انها الماكينه ماهيش ديجا دونك اوتوريزي باش تاكسيدي تستعمل لي ريزو جينيرالمون. في تونس نحن بوسكو ديجا ما عندناش كونترول دونك ما عندناش حتى مشكله اون بو يوتيليزي دي كراك مي لي كراك في دول اخرى راهو ينجم يسبب لكم دي بيناليتي ديجا. دونك بوسكو تستعمل مثلا في ويندوز قص الضوء مره على الماكينه نتاعك جينيرالمون قص الضوء كي تروبوتي الماكينه ولا ديماري الماشين ديريكتومون في ليتاب دو ديماراج يخرج لكم ايكران بلو داكور ويكتب لكم دي ليني عباره يعمل في باركور نتاع لي فيشي نتاع السيستم كامل. هذيك سكون ابل فيريفيكاسيون دانتيغريتي دي سيستم. وجينيرالمون هذه اللي يستعملوها في تيب كوربسيون ولا تصير حاجه انه لو سيرفور يعاود يثبت اسكو لي فيشي مريقين ولا اسكو لي سيناتور نتاعهم كوريكت بيان نو داكور. حتى في لينكس يا شباب اون بو فير سا بيان سور افيك لي كوموند اف اس سي كا سينون اون بو شانجي سا داكور في لوبسيون نيميرو 6 في الفايل هذا. خلينا نعملوا باركور ستيب باي ستيب على لي زوبسيون. نعاود فيرست فيلد الشون الاولاني نتاعي هو سي لو بيريفيريك. البيريفيريك كيما ينجم يكون سلاش ديف اس دي بي 7 كيما ينجم يكون سي دي روم كيما ينجم يكون ان اف اس في الريزو ديجا كيما ينجم يكون عنده لابيل كيما ينجم يكون عنده يونيفرسال يونيك ايدنتيفاير. كنت تذكر احنا قبل عملنا الفورماتاج ديريكتومون عطانا يونيفرسال ايدنتيفاير. هذايا الاولى. الشون الثاني سكند واحد اللي هو وين مش تمونتيه تحت سلاش داتا تحت سلاش هوم تحت شنو بالضبط داكور. الشون نيميرو 3 يا شباب هو سيستم دو فيشي اسكو اكس تي 4 اسكو اكس اف اس اسكو في فات اسكو ان تي اف اس اسكو ايماجيزو اللي هو ايزو 966 جينيرالمون اسكو اون ريزو اسكو سيرفور سامبا دونك سي اف اس داكور اسكو سي دوسي بارتاجي في ويندوز دونك تو اون بو فير بريسيزي سا في الشون نيميرو 3. الشون نيميرو 4 يا شباب سي 4 فيلد دونك الفورث فيلد شنو فيه لي زوبسيون. مثلا الاغلب الاكثريه نستعملوا الديفولتس علاش خاطر فيها لي زوبسيون ريد رايت سيت يوزر ايدنتيفاير دونك il y a pas mal d'options d'accord. الشون نيميرو 5 كيما حكيت اسكو بو اكتيفي دونك ان دامب عليها ولا لا كوموند دامب جينيرالمون نعمل بها لي سوف جارد. سينون الشون نيميرو 6 اخر شون عندي اسكو vous voulez forcer ان فيريفيكاسيون d'intégrité du système de fichier bien non. اوكي على فكره الشون زيرو بلوتو لا فالور زيرو في الشون نيميرو 6 هذا با دو كونترول. الشون الاول جينيرالمون افكتي بور لي سلاش والدو جينيرالمون بور اوتر كو سلاش. اذا كان تحب تفيريفي سيستم دو طون زون طون هو داكور هو بار ديفو في العاده كي تروبوتي 20 مره يعاود يعمل تشيك جينيرالمون فورسي هذه بار ديفو. سينون يا شباب عندي الفايل هذا نمشي لازم نزيدو. نعطيكم منها مهمه فكره جدا صغيره. الفيشي هذا راهو سونسيبل تري سونسيبل علاش كل غلطه ساكوت ان بو كومام ينجم راهو بعد لو نغلط يا شباب تنجم الماكينه لينكس ما ديماريش دونك ماذا بيا نمشي نعمل كوبي كولي نتاعو داكور بور ايفيتي المشاكل ديالو داكور دونك اي تي سي في ستاب ونجي نعطيه مثلا بوان بي كا بي ياخذ منه نسخه ديجا. اوكي بس نمشي بيان سور حكينا على الفي اي شباب اي تي سي اف ستاب. على فكره اسكو اون كري ان دوسي كي سابيل داتا جو بونس معناها في ديري داتا معناها ديجا وانا مونتاج سي بون دونك في اي سلاش اي تي سي اف ستاب اول فيشي شباب. لي دياز هذوما سون دي كومونتير وهما لي فيشي اون با بليتو لي بيريفيريك. دونك هنا تنجموا جوست باش جو نكبر شويه لافيشاج. دونك عندي الفوليوم الاولاني اللي هو السلاش دونك اسم البيريفيريك لو بوان دو مونتاج سلاش سي اكس اف اس ديفولتس ولوبسيون اللي حكينا عليهم هذوما. عندي سلاش بوت هنا استعمل يونيفرسال ايدنتيفاير سلاش بوت ولي سيستم سواب استعمل هنا سواب اسمه نون واسم السيستم دو فيشي ديفولت اوبشن. على فكره هنا مهمه جدا معلومه باش نحكي لكم توا
شباب في لي زونفيرمون ولي سيستيم لي سيرفور كان تلاحظوا كلمه ساتا بور 0 ساتا بور 1 يعني الديسك رقم 0 هو جينيرالمون يسميه اس دي. الديسك رقم 2 اللي هو هنا عندي بور 1 يسميه اس دي بي. لو بعد نعمل روبوت نتاع الماكينه ولا نطيح الماكينه ونبدل لي زوردر الاولاني نحطه اس دي 1 نبدل يعني 0 بالزيرو 0 بالان والان بالزيرو يولي تعرف شو يولي يا شباب؟ يولي الفوليوم الاولاني اسمه اس دي والفوليوم الثاني اسمه اس دي بي. داكور دونك هذاك علاش ماذا بيا ما نستعملش اس دي بي ولا اس دي سي ولا اس دي. علاش؟ خاطر كان يتبدل النيميرو دو بور وين متبرانشي لي ديسكوات راهو يتبدل يولي اس دي بي اس دي سي. داكور دونك باش نتجنب المشكله هذه ماذا بيا نستعمل لو يونيفرسال يونيك ايدنتيفاير. كيفاش نطلع اليونيفرسال يونيك ايدنتيفاير؟ سي لا كوموند بي ال كي اي دي بلوك ايدنتيفاير. يا شباب بلوك ايدنتيفاير هما لي فوليوم عندي اس دي و اس دي هذوما ديجا ديبوي لانستالاسيون موجودين. شنو هو الجديد اللي عندي يا شباب؟ عندي ها هما اس دي و اس دي بي. اس دي شنو التيب نتاعو؟ اس دي بي 1 سامحوني سواب واضحه. اس دي بي 2 شنو التيب نتاعو؟ اكس اف اس. دونك نمشي نهز هذه اوكي ونمشي نريقل الكونفيغ دو سواب. اوكي شباب نمشي هكا نعمل كوبي كولي ونعمل في ان باش تصب ونجي في الاخر نزيد ليني مو حكينا نعمل او اتان نمشي نعمل هكا تابيلاسيون ولا اسباس سيرفيان او ميم كيما مخدومه هنا نمشي ننقلها نون سواب ديفولت 0 échappe 2.x نمشي بعد الاس دي بي 2 كوبي كولي اوكي في اي نهبط للاخر. على فكره هنا نجم نعمل 2 بوان دولار نهبط لاخر السر. اوكي دونك 2 بوان دولار نجم نهبط لاخر السر. نكليكي على البوطون او بيان سور انسيرت نعمل كولي وين مش المونتي شباب البريفيريك هذا سلاش داتا فهمنا هكا ولا اسم سيستم دي فيشي قلنا اكس اف اس. شنو هما لي زوبسيون ديفولت اوكي شنو هما لي زوبسيون الاخرين 0 بور دامب و 0 بور اف اس كا. شباب على فكره هنا غلطنا كان شفتوا تعمدت اني نقص حرف تي نحب نسجل ونخرج ريت نسجل ونخرج توا مش نقول له ماونت موا ا بور انديكي عاود مونتيلي وفي نفس الوقت تيستيلي اسكو عندي غلطه في الفستاب ولا. كي نعمل هكا ايش قال لي؟ قال لي راهو عندك غلطه وورينج فايل سيستم او باد اوبشن وين في اللين اللي فيه كلمه داتا ولا في اللين اللي فيه كلمه اس دي بي دي. دونك نمشي نعاود نثبت ها هو سي جينيرالمون سي لو مو كلي ديفولت. اوكي نسجل ونخرج. لو نعاود مو ان امورنا مريقله ال اس بي ال كا ديجا داكور مونتي. هنا كنتلاحظوا الصواب ديجا ما صارش المونتاج نتاعو خاطر افيك لوبسيون مو مو ان ما يمونتيش جينيرالمون. داكور بور تيستي سا نمشي نعمل روبوت نتاع الماشين نتاعي. اوكي نشوفوا اسكو سي فيغ بيان. شباب افيفو دي كيستيون ا سو ستاد؟ شباب n'hésitez pas, اي كيستيون اي حاجه n'hésitez pas. donc الفورماسيون bien sûr c'est open pour tout le monde اي partage donc n'hésitez pas اي كيستيون اي remarque حاجه un petit feedback avec plaisir. وسي bien pas de question donc tout est clair الحمد لله انها وصلت المعلومه للناس كلها. Très bien, donc je vais connecter SSH une autre fois, d'accord, donc test rapide LSBLK juste نشوفهم. شباب تنجموا تلاحظوا ديجا انهم les deux sont montés automatiquement. لو لانسي لا كوموند فري مو هاش ديجا يكتب لي 4 جيجا مو نمريك لا. لو لانسي زيد الكوموند في مو هاش ديجا عندي سلاش توتال لي مونتي مو نمريك ديجا. C'est bon شباب on a terminé. D'accord, donc on a terminé tout ce qui est partitionnement volume. بيان سور نحن هذه اللي عملته كله موجود في البي دي اف داكور تنجموا تفهموا معايا دونك البي دي اف. دونك لا كوموند اف ديسك بور كلي ديسك حكيت قبل على ان حكيت هذايا اللوب دونك داكور اون بو يوتيليزي لوبسيون بلاس ام ولا بلاس جيجا. هذه عطاني 4 خاطر استعملت هنا لو تابل دو بارتيشنمون دوس ولا ام بي ار ديجا. اون بو بيان سور اذا كانت حاب تايب دو بارتيشن جوسكا لا فان نعملو اونتري هنا يسي. D'accord, on peut mettre un autre exemple de création des partitions. Donc, d'autres exemples, il y a beaucoup d'exemples que j'ai déjà utilisés. De P pour print, W pour valider déjà.
Si vous avez créé les partitions pour créer un système de fichiers, c'est la commande mkfs, make file system, donc la commande. تعطيه شنو التيب نجم دو ميثود نجم نعطي موان تي اسم السيستم دو فيشي كيما نجم نعمل بوان اسم السيستم دو فيشي ديجا اوكي شباب ابري عندي لا كوموند ام كا سواب ميك سواب داكور حكيت عليها اسم البريفيريك نتاعي بيان سور دونك في الاكزامبل اللي بعد جو في بارلي بيان سور دو سيستم دو فيشي اف اس سي كا على فكره يا شباب اف اس سي كا اللي حكيت عليه الفايل دانتيغريتي نجم نعمل فيريفيكاسيون دانتيغريتي ديريكتومون بلا كوموند اما جوست سوسي صغيرون يلزم البوان يلزم البريفيريك نتاعي يلزم يكون ماهوش مونتي لو نابليكي اف اس كا موان تيب اكس اف اس ولا اكس 4 على اسم الفايل سيستم دو فيشي على البارتيشن تاعي جينيرالمون اذا كان يمونتي يوتيليزي يعني مش كيف راهي بيزي خاطر السيستم دو فيشي الانتيغريتي نتاعو لازم يكون ماهوش مونتي هذاك علاش حكيت على لوبسيون رقم 6 في الفيشي اف ستاب داكور دونك تنجم تفورسيه يولي في الديماراج قبل ما يمونتاه ينجم يعمل فيريفيكاسيون انتيغريتي اوكي شباب سينو اف اس سي كا فايل سيستم تشيك داكور فايل سيستم تشيك جايه من كلمه فيريفيكاسيون دانتيغريتي نتاع لي سيستم دو فيشي سي بون يا شباب دونك لابسيون حكيت عليها دي اف ديسك فايل دونك تعطيني دي انفورماسيون ديجا على لي بارتيسيون موا اي نود نمبر حكينا عليها والبوان ما حكيتش عليها نحكي عليها توا مانون شباب كي نعمل دي اف موا هاش بوان بلوتو بوان مش انتروغاسيون بوان يعطيني نحن تحت سلاش هوم سنتوس دونك عطاني جو سوي الدوسي هذا وين موجود بلوتو الدوسي هذا وين موجود تحت لا بارتيسيون سلاش اللي هي هذه لو نمشي نعمل مثلا سي دي سلاش داتا شباب ونعاود نقولوا دي اف بوان دونك جو سوي تحت الدوسي لا بارتيسيون اس دي بي 2 ديجا اوكي دوسي داتا بيان سور دونك سيني بوان داكور ولا دونك الكاركتير نقطة يعطيني بيان سور دونك انفورماسيون على البارتيسيون اكتويل ولا لومبلاسمون اكتويل دونك حكيت لنا مرفت على كوموند دي يو ديسك دونك بلوتو ديريكتور يوزج ديسك يوزج داكور هذه تعطيني سايزنج وحكينا ديجا ليكزامبل هذا كان تذكروهم موان سامري سورت موان تعمل لي تري ريفيرس ولا تري دي فاسون نيميريك حكينا عليهم لي بوينت هذوما سينون دونك حكيت توا على كوموند مانيوالمون دونك اون بو مونتي دونك ماونت يعطيني ديجا لي بوينت دو مونتاج كلهم ديجا بلوتو لي سيستيم المونتي كلهم في نفس الوقت يعطيني ديجا تنجموا تشوفوا هذوما تنجموا تشوفوا اس دي بي 2 ديجا لي مونتي اكس اف اس en read write d'accord ويعطيني pas mal d'options qui sont déjà montées la commande mount اسم البريفيريك le point de montage pour le démontage il y a deux méthodes you mount اسم le point de montage ولا you mount اسم البريفيريك c'est juste possible on peut monter image ISO avec -t ISO 9660 كما نجم نعمل montage NFS avec -t NFS اسم السيرفر l'adresse IP NFS هو network file system يعني NFS c'est aussi un protocole entre les machines Linux Unix. Donc on peut monter des dossiers entre les machines Linux en utilisant le protocole NFS. Ok, c'est Network File System. Ok. Exemple ici de FSCK, donc File System déjà check. La partition plutôt donc l'argument le périphérique, l'argument c'est le point de montage. Après système du fichier, les options, وحكينا عليهم هذوما للدعم pour FSCK. C'est bon, donc on a terminé tout ce qui est partitionnement, mais elle est donc partition, gestion des permissions. Shabab, avez-vous des questions avant de passer les permissions? Comme les permissions, c'est bon pour aujourd'hui. Avez-vous des questions à les partitionnements, les points de montage? Shabab là. C'est bon, donc tout est clair, hein? Excellent. D'accord. Donc je vais passer le partie donc petite 4 gestion des permissions. Qui n'a qui permission شباب qu'est-ce que vous pensez mais les permissions كي نحكي permission اش معناها permission Hello Les droits d'accès لfichier معين les droits d'accès soit fichier soit dossier شنو هما généralement les droits d'accès que vous connaissez شباب read write ou execute c'est ça c'est read write execute d'accord donc نشوفوا معايا التابلو هذا read pour les fichiers, c'est-à-dire je fais le contenu read pour les dossiers, c'est-à-dire je peux avoir le contenu avec la commande ls. Write pour les fichiers, c'est-à-dire je peux le contenu write à répertoire, c'est-à-dire je peux créer des fichiers, je peux supprimer les fichiers. Exec pour les fichiers, c'est-à-dire je peux l'exécuter.
et exec pour les dossiers, je peux donc accéder au dossier avec la commande cd. على فكرة كي لانسينا la commande donc cd tapez ll تنجموا تلاحظوا معايا la commande ll هي في الحقيقة ls moins l. مش عطتني هنا كيلك انفورماسيون، عطتني منهم لي بيرميسيون، لكن هنا عطتني احكي لنا حتى ريد رايت اكزيكيوت، هذه عطتني ريد رايت موا يعني ما ثمش اكزيكسيون. بور كي شباب هذه جينيرالمون هذه بور لو اونر نتاع الفيشي. الاونر شكونه؟ اسمه سانتوس. الار دبليو الثانيه هذه سي بور لو جروب، هذاك علاش تسمى جي لو جروب اللي هو اسمه سانتوس الاسم الثاني هذا يا شباب. اوتر كو اليوزر سانتوس او اوتر كو لو جروب سانتوس. على فكره جروب هو انسامبل يوتيليزاتور، دونك اوتر عندهم البيرميشن ريد كاو. اوكي دونك عندي هنا ديما عندي دونك بيرميشن بور لو اونر او يتسمى يوزر هنا اونر، عندي الثانيه بور لو جروب، وعندي الثالثه بور اوتر اذر. داكور الشعب العربي الباقي دونك. على فكره الكوموند ال تعطيني ولا الكوموند ال تعطيني بيان سور سي انفورماسيون، لكن ثم اينات الكوموند تعطيني بلوس دو ديتاي اكثر اللي هي اسمها ستات. تعطيها ستات اسم الفايل. اوكي مثلا فايل باغ اكزومبل بوان تي اكس تي فيشي اللي صنعناه قبيله ديجا. عندي هنا شباب عطتني صحيح اسمه، عطتني التايم تاعو داكور، لكن عطتني هنا اكسس. ايش بتشوفوا معايا هنا؟ كتبت لي 6 وكتبت لي ار. شكون الاونر؟ سانتوس اللي هو يوزر اي دي. شكون لو جروب؟ جي اي دي جروب ايدنتيفاير. شكون سانتوس؟ باهي في اللينكس الار السينيا ار ولا البيرميشن ار يساوي 2 بويسونس 2 يساوي 4. الدبليو تساوي 2 بويسونس 1 يعني تساوي 2، وعندي الاكس تساوي 2 بويسونس 0 يعني تساوي 1. دونك خلينا نفشها ايكو وحكينا عليهم بايكو هذوما. يعني كي نقول هنا ريد رايت، ايش معناها ريد رايت؟ ريد 4 رايت 2. اسكو عندي اكزيك؟ نو ما عنديش اكزيك. دونك 2 مع 4 تساوي 6، هذاك علاش هنا 6. بوغ لو جروب عندي ريد رايت ريد 4 والرايت 2 ما عنديش اكزيكسيون دونك 0 هنا. دونك 2 مع 4 6 ديجا. اوكي ابري عندي ار موان دونك عندي كان الريد برك دونك 4 كهو، هذاك علاش عندي هنا 4. اسكو سي كلير الترجمه هذه شباب؟ شنو الزيرو اللي بعد 6؟ شويه خلينا نحكي لكم عنها. لي كاسا كون ابل لي بيرميسيون سبيسيال سيت يوزر اي دي سيت جروب اي دي ستيكي بيت. داكور لحظه برك شويه خلينا نحكي لكم عنها شباب. ارتو البيرميسيون هذه نتاع الدوسي فيديو شنو هي اون شيفر؟ عندي ريد رايت اكزيكيوت ريد اكزيكيوت ريد اكزيكيوت. قديش اون شيفر؟ 755. سي 755. اسكو سي كلير تو الموند شباب؟ دونك ستارت فيديو سي 755 بيان سور. سي بون. دونك عندي اليوزر او لو اونر، عندي لي بيرميسيون اللي بعد بور لو جروب وعندي بور لو اذر. اوكي شباب سي بون تري بيان. دونك هما عندي دونك read user write user execute user pour execute group write group read group وعندي read other write other execute other. وتوا مش نحكي توا على بيرميسيون سبيسيال. قبل ما نتعدى على السبيسيال اسكو سي كلير يا شباب هذه الترجمه هذه read write execute اون شيفر ولا اون كاركتير ار دبليو اكس؟ سي بون تو الموند؟ عندكم مشكل في كيستيون في هذه؟ مش حاجه مش واضحه؟ تري بيان اكسيلون ممتاز على الاخر. به نحب توا باش نحكي ناخذ ليكزامبل نتاع لو سيت جروب اي دي سيت يوزر اي دي ستيكي بيت. باش نوريكم جوست كيستيون بسيط شباب. باش نحل سيسيون ديجا دونك باليوزر سانتوس.
مش كونكتي ديجا بالروت. حكيت لنا قلت راهو الفيشي باس دبليو دي هو الفيشي كي كونتيان لي ليست دي يوتيليزاتور. شباب المود باس وين مسجله بتاع اليوزر لينكس؟ في الشادو. شادو ls-l etc شادو. شنو رايك في لي بيرميسيون تاعو؟ حتى واحد ما عنده بيرميسيون صح ولا؟ جو سوي كونيكتي افيك شكون؟ جو سوي روت. دونك لازم نعمل كات. اسكو تتوقعوا تعدي ولا ما تعدي يا شباب؟ كي نعمل كات يفيش ولا ما فيشيش؟ ديجا تعدى. علاش؟ شباب العلا تعدى سي سامبل. علاش؟ خاطر جو سوي صحيح دخلنا بالروت صحيح، اما جو سوي لو اونر نتاعو خاطر انا مولاه ديجا الفايل. دونك لورسكو جو سوي لو اونر نتاعو راني نجم نبدل لي بيرميسيون ونجم نعمل لي بيرميسيون اللي نحب. باه جو بونس هكا سي بون واضحه ليكزامبل. شباب كي نبدل المود باس نتاع اليوزر سانتو اس الموديف وين باش تصير الموديفيكاسيون؟ سورا مي اون بلاس او تحت الفيشي هذا صح ولا؟ اسكو تتوقعوا انه اليوزر سانتو اس ينجم يبدل في الفيشي شادو بالرغم ما عنده حتى بيرميسيون عليه؟ كاسكو فو بونسي؟ لوجيكمون نو. باش تشوفوا معايا باس دبليو دي مادام ينجم يبدل المدباس نتاعو معناها ينجم يبدل الفيشي شادو. هو منطقيا اذا كان ينجم يبدل المود باس دونك لامباكت ما يجي في شادو مي ما عندوش بيرميسيون على في شادو صح ولا؟ دونك j'exécute pass wd changing password for CentOS. donc نعطيه mot de passe déjà. كتب لي 40 اوكي بقى لي كتب بالغلط. اوكي دونك سي بون اوكي بون mot de passe كومبليكي شويه هكا. بدلت ولا ما بدلتش؟ ساكس في ابديتد. كي نمشي نعمل جراب مره اخرى تاو مود باس جديده بالك بديت بالهاش ام 6 وهنا كتب لي جريج ان دونك سيتي نوتر مود باس. دونك الموديفيكاسيون صارت في الفايل ساشون كو ما عندوش بيرميسيون. اسكو سا سي لوجيك شباب؟ ثم كونتراديكسيون ثم حاجه كي ماهيش كي حاجه ماهيش نورمال الحكايه ثم حاجه كي كلوش. والحاجه كي كلوش هي السر نتاعها تعرف وين موجوده؟ موجود في الكوموند اللي اسمها باس دبليو دي. شباب الكوموند باس دبليو دي وين موجوده؟ هو اللي اكزيست كوموند. where is pass wd. ها هي سيدي الكوموند ls-l cette commande. شنو رايكم في الكوموند هذه شباب؟ كاسكو فو بونسي من لي بيرميسيون نتاعها؟ شفتوش اللتر اس هذه؟ شنو عندي هنا؟ شوفوا البيرميسيون شباب عندي 4 7 5 5. شنو هي 4 هذه؟ 4 هي 7 يوزر اي دي سي 2 بويسونس 2 7 جروب اي دي 2 بويسونس 1 وستيكي بيت هي 2 بويسونس 0. كاينها ريد رايت اكزيكيوت. دونك الاربعه سيتادير لي 7 يوزر اي دي اكتيفي. اش معناها؟ Lorsque ce bit est activé, comme la commande passe WD, la lettre S ici, et ici c'est 4, le 7 user ID. Une commande peut être lancée par un autre utilisateur avec l'ID de son propriétaire. يعني شكون الاونر نتاعها الكوموند هذه يا شباب؟ روت. يعني اي يوتيليزاتور كي يلانسيها كاينو روت. هذاك علاش صارت الموديفيكاسيون نتاع الفيشي باس WD. لو نمشي نح لا لتر اس ولا هالأربعة 7 5 5 نح الكاتر يولي حتى يوزر ما ينجم يبدل المتصل نتاعو.
d'accord. خاطر عندي une permission spéciale. اوكي. cette permission تسمى set user ID. اوكي. يعني تخول لي انه اي كوموند عندها البرميشن هذا اكتيفي، دونك اليوزر ينجم يبدل، ينجم اي يوزر سامبل يلانساه كاينه روت. اوكي. عندي زاد في نفس الوقت لو سيت جروب ادي. سيت جروب ادي كيما سيت يوزر ادي بوغ لي فيشي، نعاود بوغ لي كوموند لي فيشي، يعني تلانسي الكوموند كاين الجروب نتاع الكوموند برانسيبال. مي السوسي صغيرون في هذه اذا كان نابليكوها على دوسيي، سي اللي ابليكي على دوسيي. شباب نحب اسكو اليوزر سانتويس، وين سانتويس هذا سانتويس، اسكو ينجم يصنع دي فايل دي فيشي تحت داتا؟ شباب نحب نصنع فيشي فيرج هنا، دونك فايل بوان تي اكس تي بيرميشن دينايد. علاش بيرميشن دينايد شباب؟ خاطر عندي الرايت لشكون؟ عندي الرايت كان للاول روت. بوغ شونجي هاد بيرميسيون شنو نعمل شباب؟ شباب نحب سلاش داتا نعطيه تو الموند، الناس الكل عندهم ريد رايت اكزيكيوت ريد رايت اكزيكيوت ريد رايت اكزيكيوت. كومون شونجي سا؟ CH mode 777. سي سي هاش مود. دونك لا كوموند سي سي هاش مود. النجم سي هاش مود اش بو utiliser لي شيفر كيما نجم نستعمل لي ليتر، نجم نعطي ريد رايت اكزيكيوت كيما نجم ديجا نح بيرميسيون نزيد بيرميشن كيما نجم نعمل ايغاليتي. وها هما لي زيكزامبل. سي هاش مود سوا نعطي لي بيرميسيون بار شيفر، دونك سي هاش مود 777 كيما نجم نقول راهو اليونر بليتو يونر موندي يوزر عنده البيرميسيون مثلا ريد رايت اكزيكيوت، اما الجروب والاذر عنده باغ اكزومبل ريد. نحب نحي من الاذر ريد رايت اكزيكيوت نمشي نعمل او موان. نحب نزيد للست يوزر اي دي يو يوزر بلس اس. نحب نزيد للجروب جروب ايدونتيف جروب ست اي دي داكور، نجم نعمل جي بلس كيما نجم نكتبهم هكا اون شيفروات. دونك سي لا كوموند سي هاش مود 777 سلاش داتا. لو نعاود نلانسي لا كوموند تاتش تعدت سي بون. لو نمشي نعمل الال نجمو تشوفوا ديجا سانتويس سي داكور. علاش؟ خاطر عندي الاونر نتاعي سانتوس والجروب جي اي دي بريمير سي سانتوس، دونك هذاك علاش الفايل نتاعي اسمه سانتوس. نحب تو نحكي على الست جروب اي دي. دونك سي هاش مود يا شباب جروب بلس اس شكونو؟ باش داتا. توا يا شباب باش نعاود في شيء اخر، نصنع في شيء ثاني باش نسميه فايل 2.txt ونعمل الات. كاسكو فوز افي روماركي يا شباب في لي بيرميسيون؟ فما فرق بيناتهم لي دو فايل هذوما شباب؟ لكن تنجموا تركزوا شويه وتشوفوا لي هذه علاش هي روت وهذه سانتوس. شباب شكون هو الجروب نتاع الدوسي داتا؟ روت. دونك اذا كانوا ديفينيسيون ركزوا معايا quand le set group ID est affecté ou assigné à un répertoire tout fichier ou le dossier créé تحت الريبرتوار هذا يولي appartiendra au même groupe que le dossier. الدوسي نتاعي داتا شكون الجروب نتاعو؟ روت. دونك اي فيشي اي دوسي صوره كريي تحت الداتا il va hériter le groupe نتاعو، سي لو جروب نتاع الدوسي ماهوش لو جروب بريمير نتاع اليوزر. اسكو سي كلير شباب ليكزامبل نتاعي ليكسبليكاسيون؟ نحن قبيله الفايل هذا اللي صنعناه شكون لو جروب نتاعو؟ جا سانتويس. علاش؟ خاطر اليوزر نتاعي سانتويس لو جروب بريمير نتاعو سانتويس، هذاك علاش. لكن لورسكو جي اكتيفي سا جروب بلس اس هنا جروب ست جروب اي دي ماهيش يوزر جروب اي دي، خاطر كان جا يوزر اي دي انا عملت يو بلس اس موش جي بلس اس. U plus S pour indiquer cette user ID. G plus S pour indiquer groupe, cette groupe ID, groupe identifier. Ok? Donc هذه هي l'explication. في دونك الكاركتير ولا الكاركتيرستيك دونك الثالثة سبيسيال عندي اللي هو ستيكي بيت. ستيكي بيت هو شنو؟
ستيكي بيت يا شباب اللي هو سي سو بيت اي بلاسي سور ان دوسيي، ايش معناه؟ سول لو بروبريتير يعني لو اونر نتاع الفايل ولا الدوسي نتاعي هو الوحيد اللي نجم يفسخه ولا نجم يبدلوا الاسم نتاعو رونيم ولا سوبريمي. عندي الاكزامبل نتاع سلاش تي ام بي، شوفوا معايا يا شباب ال اس موا ال دي سلاش اتوال، شفتوها تي ام بي ثم حرف تي هنا، دونك ستارت سلاش تي ام بي، عندي شفر واحد، شفر واحد بيان سور، دونك ما قلت ست يوزر اي دي 4، ست جروب اي دي 2 وستيكي بيت واحد. اوكي دونك الست يوزر اي دي معروفه بالحرف اس، الست جروب اي دي معروفه بالحرف اس، وستيكي بيت معروفه بالحرف تي. داكور دونك عندي هنا 1777. داكور دو شباب، ايش معناها؟ يعني اي فيشي دوسي تحت سلاش تي ام بي ما ينجم يفسخه. يعني هيك شوف شباب ريتوها الاكزامبل هذه، تعرف معناها رايت على الاذر، يعني تحت التي ام بي ينجم اي واحد يبدل ويفسخ لي فيشي. يعني انا منطقيا لي فيشي ولا لي دوسي تحت هذايا مثلا باسم روت نجم نفسخهم، ولا تحت سنتويس اي يوزر نجم يفسخهم. علاش؟ خاطر عندي لا بيرميسيون رايت تحت الدوسي. احنا شنو قلنا قبيله؟ الرايت على الدوسي. اذا كان عندي الرايت على الدوسي يعني جو بو كريي اي جو بو سوبريمي لي فيشي تحت الدوسي هذاك. هكا ولا يا شباب؟ يعني نجم نفسخه ونجم نصنعه، لكن بشرط يلزم يكون لو ست ستيكي بيت مش اكتيفي. اذا كان الستيكي بيت اكتيفي وقتها راهو ما ينجم يبدلوا الاسم نتاعو ولا يفسخوا كان الاونر نتاعو. اوكي شباب العلا، est-ce que c'est clair? Avez-vous des questions à ce stade? C'est bon? Pour changer ça, c'est simple. Donc, on a utilisé de temps en temps des commandes de stat. Le stat a fait beaucoup d'informations. C'est très intéressant. Vous devez essayer d'utiliser ça prochainement. D'accord? Si je مود حكينا عليه دونك نجم دونك ريد رايت اكزيكيوت، نجم نزيد 7 يوزر اي دي ولا 7 جروب اي دي، تي بور ستيكي بيت، نحب نحو ولا نزيد نجم نعمل سيني موا بور نحاها بلاس نزيد كيما نجم نعمل ايغاليتي ديريكت. الاو نقصد بها يوزر والجي نقصد بها جروب والاو نقصد بها اذر والا نقصد بها الناس الكل. الناس الكل تعرف معناها يعني يوزر والجروب والاذر، يعني عباره قلت لك بار اكزومبل زيد الاكزيكيوت للفيشي بار اكزومبل فايل. وين الفيشي فايل مثلا؟ عندي هنا دو فايل هذاك ولا نعمل سي هاش مود، نجم نعمل ا بلس اكس لشكون اتوال ولا بار اكزومبل فايل بوان تي اكس تي. كي نعمل اونتري نعمل دوبل ال شو يولي هنا؟ دونك يولي اكس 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 على الكل. علاش؟ خاطر قلت له ا بلس اكس اول. اوكي شباب، ها هما هنا كيف اكزامبل عندي في سلايد. على فكره تو لبسيو مون بيتيت في، لبسيو مون بيتيت في تعرف شنو نعمل تو شباب؟ مش نحي مش نزيد مون في، مش نحي الاكس، مش اكتب لي ميد اوف فايل هذا تشنجد من البيرميسيون 775 لل 664. فهي كانت هكا. يعني الفي سي لو مود بافار او لو مود فيربوز، يعني الثرثار، يعني يعطيني فاش قاعد نعمل ديجا. اوكي اذا كان انت توا عندك دوسي وتحب تبدل بوكو دو فيشي ودوسي تحته، on peut utiliser moins grand R pour indiquer récursivité. Ok, récursivité. C'est bon شباب؟ Avez-vous d'autres questions? On a vu donc les permissions هذوما يا شباب. اوكي لكن نحب نسالكم سؤال صغير شباب. كيستيون سامبل واش تصنع في شيء تو جديد نسميه فايل 3.txt. علاش الفايل 3 اوكي ام كادير دوك نسميه 3؟ علاش الدوسي هذا والفايل 3 خذوا سي بيرميسيون هذوما؟ علاش الدوسي خذا ار دبليو اكس ار دبليو اس ثواني خلينا نحي اس ديجا. اوكي دونك الاس جو في سوبريمي سا جو في سوبريمي نعمل مون جرون ار على الكل باش نحي بيان سور لو سيت جروب اي دي على الكل. لو نمشي نعمل ال مره اخرى تنجموا ديجا تنحى ديجا هنا الاس على الدوسي ديجا دوك 3. نعاود يا شباب علاش الدوسي هذا كي صنعته خذا ريد رايت اكزيكيوت ريد رايت اكزيكيوت ريد اكزيكيوت، وعلاش لي فيشي كي صنعتهم خذوا ريد رايت ريد رايت ريد؟ منين جابوهم هذي بيرميسيون هذوما؟ علاش هذيك بالذات؟ علاش الدوسي مثلا ما خذاش ريد رايت اكزيكيوت ريد اكزيكيوت ريد اكزيكيوت برك؟ علاش الفيشي مثلا ما خذاش ريد رايت ريد ريد بار اكزومبل؟ علاش خذوا لي بيرميسيون هذوما؟
خاطر يا شباب لو كوموند سي هاش مود، لا كوموند سي هاش مود تشانج مود داكور. تشانج مود الكوموند هذه شلاها تبدل لي بيرميسيون نتاع لي فيشي كي سون ديجا اكزيست، نتاع لي دوسي كي سون ديجا اكزيست. لكن يا شباب لي فيتور كرياسيون دي فيشي دي دوسي سون انسبيري منين جابوهم لي بيرميسيون دون بارتيكول؟ جابوهم يا شباب من ان كوموند كي سابيل يو ماسك. اليو ماسك نتاعي قداش يا شباب؟ 0 0 0 2. دونك جو في فوكاليزي على لي تروا الاخرانيين 0 0 2. شباب سؤال بسيط، كيل اي لو كومبليمون لانفيرس نتاع 0 0 2 كي نحكي بيرميسيون؟ شباب ولا لي فالور نتاع لي بيرميسيون جينيرالمون ريد رايت اكزيكيوت، يعني 1 مع 2 مع 4 دونك 7. شنو هو العكس نتاع 0 0 2؟ لانفيرس. Je vous attends شباب. 7 7 5. سي 7 7 5. الانفيرس نتاع 0 سي 7، الانفيرس نتاع 0 7، الانفيرس نتاع 2 سي 5. اش معناه 7 7؟ دونك سي ريد رايت اكزيكيوت، ريد رايت اكزيكيوت، اي ريد اكزيكيوت. بور شكون؟ بور لي دوك لي دوسيي. لكن لي فايل كي تصنعوا من غير اكزيكيسيون، يعني 7 7 5 شباب كي نحي الاكزيكسيون شو يولي؟ 7 كي نحي الاكزيكسيون نحي منها واحد ايش تولي؟ دونك مش تولي لي 6 6 4 اللي هو يولي ريد رايت ريد رايت ريد. هذاك علاش يا شباب داكور اي فيشي اي دوسية تصنع مش يكون عنده 775 واي فيشي تصنع مش يكون عنده 664. فهمتش مليح مسيو، معناها اليوماسك هذايا في اي بلاصه في بو امبورت الريبوزيتوري اللي انا توا فيه ولا البلاصه اللي انا فيها، كان نصنع في شيء جديد ديما باش يعطيلو لي دغوا هذوكم باغ صحيح. ديفو. دونك يو ماسك باش نكتب له 022 اوكي، باش نعمل تاتش باش نسميه جي ال 2 بوينت اكسل. شنو رايك في البيرميسيون تاعو؟ 002 022 اش معناه؟ l'inverse c'est 7 5 5. pour les dossiers pour les files c'est 6 6 نحي من الاكزيكسيون 6 4 4. هذاك علاش الفيشي ديجا خدا ريد رايت ريد ريد. ولو نمشي نصنع دوسيي توا ولي كوموند امكادير امكادير 2 ولا 2 باغ اكزومبل، نعاود نعمل الال. شفتوا الدوسيي 2 شبيه؟ البيرميسيون تاعو سي ريد رايت ريد اكزيكيوت ريد اكزيكيوت. سي انسبيري من اليوماسك. سي بون تو الموند؟ اسكو سي كلير ليكزومبل نتاعي؟ وجينيرالمون اليوماسك سي بار utilisateur d'accordo par user généralement. Avez-vous des questions à ce stade? Sinon, il nous reste juste حاجة صغيرة ونتعادلوا. شباب. مسيو Oui, oui, vas-y monsieur. اليوماسك احنا توا حاطينه 022، معناها الكومبليمون نتاعو للادمين باش يكون سيت، معناها نجم ريد ورايت واكزيكيوت. صحيح على دوسي هذاك علاش كيس دوسي دوك 2 تبي ريد رايت اكزيكيوت. معناها اليوماسك دو باز يبدا على الدوسي ونقصوا الاكزيكيوت باش يولي على الفايلز. بيان سور هذاك كو جي بارلي. دونك صحيح لي بالعكس. دوسيي عندهم ليكزيك ولي فيشي من غير اكزيكسيون. دونك هذاك علاش حكيت نحي شيفر 1 1 1. دونك 7 نحي منها 1 دي 6، 5 بليتو 5 نحي منها 1 دي 4. دونك لي بيرميسيون ديكزيكسيون على لي دوسيي واللي فاشي ما عندهمش ليكزيكسيون اللهم يكون اكزيكيوتابل وقت تزيدها له انت بالكومونتير مال. داك سي بون يا شباب افو دي كيسيون. دونك شفنا كيفاش نبدلوا لي بيرميسيون سي لي فيشي لي دوسي اكزيست، وشفنا كيفاش نبدلوا بروشينمون دون لي فيتور افيك اليوماسك. شباب تو تعرفوا ناقصنا حاجه صغيره وكهو سي بون بور جوردي. شباب جو فو شونجي الاونر توا، نحب نبدل الاونر نتاعي سانتويس ونحب نبدل الجروب. اوكي نحب نبدل الفايل هذا داكور. نجم نمشي نعمل سي هاش اون، نجم نسميه روت لشكون الفايل فايل 3 تبدي هنا اوبريشن نوت بيرميتد. ما تنجمش تبدل بيان سور الروت.
علاش؟ خاطر سي سامبل، خاطر جو سوي تو سامبلومون ان سامبل يوزر، ما عنديش الحق باش نبدل الروت. داكور. لكن العكس صحيح، لو نمشي باغ اكزومبل هنا وندخل تحت دوسيي سلاش داتا ديجا، اوكي، نحب نبدل مثلا الفايل هذا بالروت، داكور، نجم نعمل سي هاش اون، اوكي، الفايل هذا يدور، نبدلو روت، شكون اسمه فايل 2.txt. لو نمشي نعمل ال روت لازم نشوفو نبدل الاونر نتاعو ديجا روت. داكور، دونك سي بوسيبل بيان سور. داكور. اونتر اوتر هنا دونك تنجمو تلاحظوا معايا جي شونجي لو اونر، مثلا الفايل هذا باش نبدل الفايل جي ال 2 فير روت اكزومبل ديجا جي ال 2 سي بون جي شونجي سا. maintenant باش نوريكم لا كوموند بور شونجي لو جروب. نحب يا شباب نبدل الجروب نتاع الدوسي دوك 2 فير روت، دونك تشانج جي ار بي تشانج جروب اسمه روت، اسم الدوسي سي دوك 2، نعمل ال نبدل ديجا روت. داكور. دونك اليوم ماسك حكيت عليها. La commande change owner permet de changer les owners. Change group, c'est GRP, change group. Moins grand R pour changer مثلا اللي تحت الدوسي وتحت وتحت وتحت. Moins V pour indiquer verbose، يقول لك اني بدلت هذه وبدلت هذه وبدلت هذه، كيما قبيله عملنا على كوموند افيك سي هاش مود. على فكره تشانج اونر نجم نبدل بها الاونر، لكن زاده نجم نبدل بها الجروب اذا كان نكتب بوان. ايش معناه؟ دونك نحب نعمل فيزيون تاع تشانج اونر تشانج جروب، نعمل سي هاش اون. شباب ريتون في شيء هذا فايل دو موروت روتر، نحب نبدلو سانتوس سانتوس، دونك سانتوس دو بوان سانتوس، اسم الفايل فايل دو بوان تكست. لو نمشي نعمل الين مش يولي ديجا بدلت نزيد ضربه واحده في كوماند واحده. سينو تشانج جي ار بي تبدل كان الجروب برك، تشانج اونر بار ديفو تبدل اليوزر، لكن كي تزيدها نقطتين تبدل لك حتى الجروب كيف. شباب سينو انا تيرميني بور جوردي، دونك مع الجروب لول وصلنا اسو ستارت. داكور، وصلنا للسلايد هذا. كان انتم مازلتوا في فورما نجموا نكملوا دوترا، سينو افو دي كيستيون. وي مسيو، فازي مسيو. سي هاش اون معناها ما نجمو نكزيكيوتيها كان كي تلقانا على الروت ولا؟ نو نجم حتى يوزر سامبل بيان سور، اما عندي لي بيرميسيون. داكور. اللهم كي يكون عندك كرياسيون دي يوزر وغيرها تنجم بيان سور فو بوفي لي زافيكتي. داكور. خاطر انا المشكله تو ما وريتكم كيفاش نصنع لي يوزر، اون فوا فوار ابري كومون كري لي يوتيليزاتور، خاطر راهو شونجمون تاع سي هاش مود سي اون راهو كريتيك شويه كوميم. داكور. هذا داكور. دونك ينجم انت في لحظه من الزمان كان عندك لي بيرميسيون يولي ما عندكش كاريمون، علاش؟ خاطر الاونر ديجا تبدل. تو قبيله كان هذا ديجا سانتوس تو روت ديجا، دونك الروت ولا عنده تو ريد رايت، لما سانتوس ما عندوش الحق، عنده جوست ريد برك، هاو تبع الجروب ريد. سي بون شباب. وجينيرالمون دونك كيما حكيت سا ديبون بلي بيرميسيون. داكور. بون هذيك حكيت كرياسيون دي يوزر وكرياسيون دي جروب، خليها تنجوها في البارتي نتاعها ان شاء الله بروشينمون. اونتر اوتر افو دي كيستيون شباب؟ مسيو. وي مسيو. البارتي هذه الكل فهمتها، اما بصراحه البارتي نتاع البارتيسيونمون ما فهمتهاش برشا، ما نجموش نرجعوا لها. اعطيني شنو الكيستيون تاعك نرجعوا لها بيان سور. احكي لي. لا معناها الكرياسيون وكل دخلت بعضي برشا دي كوموند ما ثبتش. حتى مسيو بلي نجمش معناتها تعاود لنا هكا في ساعة باش نشوفوا لي زيتاب بشوي بشوي. يا رابيدمون تحبوا نفسخ لي بارتيسيون هذوما نصنعوا واحد جديد؟ اي مسيو. يا الله باهي اسكو مونتي ولا هم ما نجيش نسخن بيان سور مونتي. باهي اول حاجه باش نكون امورنا مريقله باش ما ندخلوش بعض السيستم، نمشي نعمل كومونتير نتاع هذوما الزوز هكا يا شباب، باش حتى انا غلطت لو عملت روبوت ما تصيرش المونتاج نتاعها. ونمشي جو في لو ديمونتي سا مانيالمون. دونك يو ماونت اسمه بريفريك سلاش داتا سلاش داتا، كيما نجم نعمل داتا كيما نجم نعمل تبلي بيزي سي لوجيك، خاطر انا ديجا في وسطو لازمني نعمل سي دي نخرج منه، وعندي هنا ديجا سي دي باش نخرج منه. لوجيك ممكن نعمل تو يومانتي تعدى سي بون تعدى ديجا. كي نعمل ال اس بي كا نعمل تشيك ديجا ما عادش مونتي اس دي بي. تو عندي سواب بور مونتي سواب حكينا قبل سواب اون هكا، ولا نجم نعمل سواب اوف سلاش ديف سلاش اس دي بي 1 سي بون. تو جلي ديجا مونتي ديمونتي بليتو داكوردو. تو نجم نمشي نفسخهم. دونك اف ديسك سلاش ديف سلاش اس دي بي بي عندي زوز دي ديليت نفسخ رقم 2 دي ديليت نفسخ رقم 1، دونك بي تنحو زوز.
دونك هنا قلت له دي ديليت، قال لي انا منهم تختار، بار ديفو اختار الاخرانيه، قلت له اونتري، دونك كتب لي بارتيشن 2 ديليتد. بعد قلت له دي بويسكو عندي واحده برك، دونك قال لي الاولى ديليتد. تحب تفاليدي تعمل رايت. بون كتب لي هنا كيك دونك كيك سوسي داكور تيبل داكور، نجم نعمل هنا بون ثم كوموند اسمها جينيرالمون بارت بروب جينيرالمون الفورس هذه انها تمشي تعاود تقرا الرو تابل بارتيشن ديجا. دونك ال اس بي ال كا ديجا مازالوا ديجا تنجموا تشوفوا معايا. اتون اسكو سي مونتي هاي مونتي دا سي مونتي اوتوماتيك ريتا. داكور دونك هذه لازمني دونك نعمل روبوت ديريكتومون سينو ديجا تشوف السيستم، يعني هنا عاول تشيك وعمل مونتيهم اوتوماتيكمون. Je vais passer ça, edit, je vais la démonter. Donc, ça intéresse. Donc, le mount, /dev/sddd, d'accord, donc, fdisk, /sdd, نمشي نعمل ديليت شكتب لي داكور ديجا سيستم ديجا تشوفوا ديجا كي نعمل LSBLK لوجيكمون ديجا ما عادش عندي حتى بارتيشن. دونك هذاك علاش دي بريفيرونس هنا دونك نمونديهم دونك ودي بريفيرونس نعمل لهم روبوت ولا سيبريسيون. ديجا كي نعمل بي ميكس اديت ما يعطينيش لكن هو يعطيني ديجا. دونك هذه دونك لازم تسموها دونك بروبليم عندي بقى يستعمل في الكاش نتاع السيستم جينيرالمون. داكور دونك بقى يستعمل ديجا جينيرالمون في الكاش نتاع السيستم. دونك qu'est-ce que je vais faire توا سي سامبل نمشي نعمل دونك نمشي نعمل نيو بارتيشن واحد. نجم نختار مثلا الطاي نتاعها دي دي بي نتاعها باغ اكزومبل بلاس 5 جيجا. اوكي دونك هنا كتب لي قال لي راهو ديجا موجود السيستم بويسكو عنده سيناتور من قبل، باش نقول له بيان سور ريموفي لي سيناتور يس. داكور كي نمشي نعمل بي يعطيني بيان سور وحده هاي سيستم 5. شنو هي الكيستيون تاعك؟ قبل سألتوني على حرفتي هكا ولا نحب نبدلها سواب هكا ولا شباب؟ هذا الكيستيون تاعكم ثم حاجه مش واضحه في الاكزامبل هذاك بلا هكا ولا؟ دونك تي اعطيني ليسته، احنا الليسته قبل شنو قلنا 19 هو سواب. داكور دونك نكتب هنا 19 ونعمل اونتري تنجم تشوفوا ديجا كيف تتبدل بي برانت. دونك ديجا ولات لينكس سواب. سي بون شباب. بور فاليدي نسيتو نمشي نعمل ام بور هيد وعندي هنا رايت بور فاليدي كيكي. داكور سي بون دونك je peux utiliser W pour enregistrer. Bon c'est bien donc failed to add partition. D'accord donc sinon donc يا ريت تسمعوا لي هنا donc kernel still using de préférence نعمل روبوت déjà. D'accord donc on peut faire un petit reboot pour forcer ça. به نعاود دونك نرجع وين السلايد نتاعنا. يا الله نرجع للديسك. سي لا كوموند دونك اف ديسك نيو ديما نستعمل لا لتر نيو بيان سور بور لا كرياسيون. P pour le print, pour le write, d'accord, pour créer un système de fichiers, c'est la commande mkfs, d'accord. Pour le montage, mk soit pour le système, sinon donc les commandes UDF, et après je fais la commande mount. هي la commande mount. المفروض الماكينة نتاعنا روبوتات دونك حقا نسيت من قريت المطاس. Yes, je vais taper switch LSBLK tout ce que j'ai supprimé. donc باش بتلاحظوا ديجا سمع توا 5 جيجا البارتيشن تاع قبيله ديجا دونك اكسبتها. باش نعاود دونك نعاود الديسك ديليت باش نفسخها رايت جو فاليد. دونك LSBLK زيرو بارتيشن. معايا شباب جو في كري ان بارتيشن نيو قبيله عملت واحد هنا اونتري خاطر ديفولت سي نمبر 1. جو في كومونسي جوسكا بلاس 2 جيجا هذوما ليكزارسيس اللي عملته. اختارها دونك لينكس فايل سيستم 2 جيجا. دونك بديت التيب نتاعها وقلت راه التيب نتاعها نمرو 19 سي بون. بدلت نجم نعمل بي برانت ويعطيني ديجا. ابري عملت كرياسيون دو نيو بارتيشن نيو قال لي راهو عندك توا تنجم تبدا بالفالور 2 دونك سي بون. On va commencer depuis هذا jusqu'à quand jusqu'à la fin entrée. d'accord وهنا قال لي راهو الاخراني ديجا في سيناتور يعني كان قبل في سيستم اكس اف اس
اسكو تحب تكرازي مش نقول له يس بيان سور. دونك داكور. دونك بي بيست نجم نشوف عندي نعمل رايت سي بور فاليدي. ال اس بي ال كا بيان سور. دونك عندي دو بارتيسيون داكور. كيما نجم مثلا ندخل ونعاود نفسخهم الزوز باغ اكزومبل ونعمل ديليت ونمشي نعمل نيو واحد الاولى باغ اكزومبل التايم تاعها 4 جيجا اوكي ونعمل نيو الاخرى جوسكا لا فان ونعمل ديجا رايت داكور. جو تاب ال اس بي ال كا دونك واحده تايم تاعها 4 واحده 6 يعني عباره ولات شايفينها جو دو مو داكور سي كول سا داكور. دونك ان نيو داكور سي سامبل سي سامبل. تبقى لكم جوست الكرياسيون تبقى لكم شنو الكوموند بعدها. الكوموند يا شباب ويني اف ام كي اف اس. ام كي اف اس بيرميت دو كريي لي سيستم دو فيشي اوكي. نختار شنو التيب نتاعو حكينا عليه منظومه. دونك ام كي اف اس بوان داكور. هما دوبل تاب يعطيكم الاسامي لي سيستم دو فيشي. بور لو سواب جوست شنو هو السواب تختار ام كي سواب. بور لو مونتاج حكيت عليها الكوموند. ويني لا كوموند سي لا كوموند ماونت مانيوالمون اوكي. ماونت اسم البريفيريك تعطي وين تحب تمونتيه. كان تحبوا سيستم دو فيشي بلوتو صوره مونتي اوتوماتيكمون لازم تزيدوا في الفستاب كيما ليكزامبل اللي خديته انا ديجا توا عملت 4 سلاش تي سي سلاش فستاب ها هما لي دو ليني هما موجودين ديجا هذوما. سي بون شباب ان شاء الله تكون هكا كي عاودنا دونك وضحت شويه الامور. سي بون شباب. Avez-vous d'autres questions? Sinon on a terminé pour aujourd'hui. C'est bon tout le monde? Très bien. Donc le cours je pense عندكم déjà موجود c'est partagé. دونك نتمنى لكم دونك جمعة مباركة أيامات مباركين وإن شاء الله رمضانكم مبروك وشهية طيبة وإن شاء الله ملتقانا الأسبوع القادم إن شاء الله la semaine prochaine إن شاء الله. Si vous avez des questions n'hésitez pas à تبعثوا لي على Teams donc avec plaisir إن شاء الله داكور ديك نجم نجاوبكم إن شاء الله. نتمنى لكم دونك بون كونتينياسيون وحظ موفق وملتقانا كما حكيت الأسبوع القادم إن شاء الله. داكور شباب؟ عاشكم شباب سلام. السلام عليكم شباب. سلام طيب إن شاء الله.